أبنائنا زي ما بيقولوا الغربة، فعلا محتاجين التواصل معاهم سوشيالي وطبيا. علميا قدم لي مقدمة أنا ما استحقهاش الحقيقة أوي كده يعني. دكتور عاطف أخويا الكبير وهو يعني شخصية متفق عليها. يعني أنا دايما أقول إن اللي ربنا بيحبه وبيحبب فيه الناس، وهو محبوب من كل الناس ولا اختلاف عليه أبدا. وبشكره مرة تانية، وبشكر الدكتور أسامة على دعوتي إن أنا أشارك، وإن شاء الله تكون مشاركتي النهاردة هي أول مرة ليا. والحقيقة أنا ما سبقليش إن أنا حضرت المحاضرات بتاعة الكورس دهوت، فأنا يعني ما كنتش عارف بالظبط المدة قد إيه، الأودينس شكله إيه. طبعا الدكتور أسامة مشكور إداني بعض المعلومات، وقال لي أحاول أتكلم شوية بالعربي، وقال لي إن في ناس كتير بتكون من طلبة الماجستير والدكتوراه، فحاول برضو أقول hints وتريكس اللي هي ممكن تيجي في أسئلة الامتحانات وخلافه. وأنا هعمل كده وأحاول قدر المستطاع، وإن شاء الله تكون السهرة دي سهرة مش دمها تقيل، وتكون شيء خفيف كده في آخر النهار عليكم. موضوعنا النهاردة عن الفراكشر اوف ذا calcaneus. والكالكينيوس يعني bone very important. ولما هنتكلم إن شاء الله هنحاول قدر المستطاع إن احنا نهضم الموضوع ده ويكون سهل في المستقبل. أنا اللي يعرفني يعرفني، اللي ما يعرفنيش أنا ابن من أبناء جامعة عين شمس. اتخرجت سنة 87 وتعينت نايب 89، وابتديت النيابة تقريبا سنة 90، يعني حوالي 30 سنة من زمن مر طبعا. وخدت الماجستير، وبعدين جيت هنا بريطانيا وأنا مدرس مساعد، قعدت حوالي 3 سنين، ورجعت تاني مصر في 96 وخدت الدكتوراه. وبعدين قعدت شوية في مصر ورحت الإمارات، اشتغلت كمان شوية، ورجعت تاني على إنجلترا من 2002، وما زلت في إنجلترا من ساعتها بقالي 18 سنة. أنا بشتغل كونسلتنت في نورث كامبريا يونيفرسيتي هوسبيتالز. وكامبريا هي البقعة الحمراء في الخريطة دي في شمال بريطانيا، يعني تقريبا بين مانشستر وإدنبرا. بيننا وبين إدنبرا حوالي ساعة ونص، أو مانشستر نفس الشيء. أقرب مدينة كبيرة لنا نيوكاسل، ونيوكاسل على بعد تقريبا ساعة من هنا. والحقيقة اليونيفرسيتي هوسبيتالز هم تبع نيوكاسل يونيفرسيتي، يعني بيجي لنا الطلبة من نيوكاسل يونيفرسيتي. بيديكم محاضرة في السيرفايكال سباين، وأكيد هو أبدع في هذا الموضوع، ويعني إن شاء الله تكونوا استفدتوا منه. للأسف أنا كنت ناوي أحضر المحاضرة بتاعته، بس كنت أون كول وكان يوم بيزي شوية، وخلصت التروما ليست متأخر وما قدرتش أشوفها. بس أنا أحب أقول له هنا من هذا المنبر إن يعني إحنا مش بعيد قوي عنه. هو صحيح السيرفايكال سباين وإحنا الكالكينيوس، بس أهو السيرفايكال سباين بليت اللي هي بيستعملوها في الفيوجن إحنا كمان بنحطها عادي جدا على الكالكينيوس ولا يهمنا. النهارده إن شاء الله هنتكلم على الفراكشر كالكينيوس، نغطي مش كل الاناتومي بس الريليفنت اناتومي المهم اللي بيدخل في
المانجمنت، هنتكلم طبعا عن الفراكشر تايبس، الكلاسيفيكيشنز، الانفستيجيشنز، how to assess the patients. هنتكلم عن التريتمنت اوبشنز، عن البيست براكتس. most importantly يعني محتاجين نتكلم أكتر على how to operate and when to operate, and more importantly when not to operate. وإذا كان في وقت إن شاء الله نتكلم برضو على البروجنوزيس والcomplications. هنبدأ كالمعتاد بالاناتومي. الاناتومي of the calcaneus is complex. أنا كنت دايما أقول عليها يعني عظمة مكلكعة، حتى اسمها الكالكاينيوم مش كالكينيوم. الكالكينيوس is a small bone. It's an irregular bone. It's a rectangular bone more or less. ليها 4 surfaces، عليها 4 facets مهمين. اللي يهمنا احنا كجراحين هو lateral surface. من فضل ربنا ان هي ليها lateral surface which is relatively flat under the skin. And this was mainly the tempting factor in احنا expose it ونفix it such as any other bone. الصورة فيها lateral surface of the calcaneus، وده اللي بنشوفه في lateral view. calcaneal tuberosity, posterior facet of the joint, anteriorly facet, and this is the articulation مع calcaneocuboid joint. The medial surface is more complex، ما نشوفوش كتير. أهم حاجة فيه هو البروجيكشن دي اسمها sustentaculum tali، ويمكن هي العظمة الوحيدة اللي في الجسم اللي اسمها sustentaculum. أنا الموضوع ده حتى شغلني في يوم من الأيام أعرف يعني إيه sustentaculum وليه دي بالذات اسمها sustentaculum. وصلت فعلا إن دي Latin word معناها shelf. It acts as a shelf. والشلف الإيه؟ shelf the neck of the talus articulates superiorly مع middle facet of the talar articular surface. وunderneath بيمر flexor hallucis longus tendon ومعاه neurovascular bundle on the medial surface of the calcaneus just beneath the sustentaculum tali. Superior surface, again this is the sustentaculum tali، وزي ما قلنا هنا في middle articular facet of the subtalar joint. The anterior articular facet of the subtalar joint, and this is the main and posterior articular facet of the subtalar joint. وanterior طبعا في برضه articular surface مع calcaneocuboid joint. The posterior facet of the subtalar joint هي most important، وهي اللي intra-articular fractures of the calcaneus affected. وهنتكلم عليها in detail شوية لما ندخل في التفاصيل. الصورة الثانية دي بتبين برضو نفس الفاسيتس والarticulation with the talus articular surface. This is again, this picture demonstrates the important, anatomical parts. وأعتقد إن احنا اتكلمنا على الارتيكل. أشرف، نعم. معلش هقطعك ثانية واحدة، قرب من اللاب شوية عشان الصوت يبقى أوضح. كده كويس؟ تمام تمام، اتفضل. طيب أنا مش عارف صوتي واطي أو يعني هتكلم بصوت أعلى شوية عشان تبقوا سامعيني. لا كده أحسن، لما تقرب من اللابتوب حلو قوي الصوت دلوقتي. كده الصوت كويس. طيب خلاص. تمام اتفضل. احنا أرجع شوية للي فات ولا مش مهم؟ لا أكمل، كان واصل بس كان عايزين يعلى شوية. طيب أوكي. tuberosity of the calcaneus at the back side gives attachment to the Achilles tendon. ده طبعا شيء معروف. وزي ما قلنا من قدام في السي جوينت، وده اسم الدلع للكالكينيوكيبويد جوينت وملهاش أي علاقة مع فتح السيسي بالمناسبة. وزي ما اتكلمنا الميديا الفالكرم للفلكسور هالس longus tendon and protect the neurovascular bundle that cross
on the medial aspect of the calcaneus. Subtalar joint provide the function of inversion and eversion, as shown in this image. And inversion and eversion are important when you especially walk on uneven ground. Your foot normally adapt the position of the foot when you walk on uneven ground by either slight eversion or inversion. عشان كده مشاكل السبتيلر joint كلها patient's main complaint will be difficulty in walking on uneven ground. امتى؟ زي ايه مثلا uneven ground؟ زي مثلا على البحر هما بيتمشوا في الرملة. في مصر ممكن هم ماشيين على الرصيف برضه تبقى uneven ground يعني. بس هو المين complaints اللي هو pain on uneven ground. Straight or flat surfaces is not usually a big structures in the medial aspect. الحاجات دي يعني نادرا ان احنا نشوفها في السيرجري، بس we need to be aware of its location. As we said, it crosses just below the sustentacular tendon. On yourself. لو انت قاعد دلوقتي بتتفرج علينا بس حط ايدك below the medial malleolus and slightly anterior between the navicular tuberosity and the medial malleolus. There is a slight bony prominence. هي دي sustentaculum tendon. You can feel it on the patients during the surgery. When you aim your screws, when you try to put a K-wire to fix a fragment, etc., is the direction or the trajectory that you aim to. Okay. Thing in anatomy is the blood supply. Blood supply بتاع calcaneus شخصيا is probably not important. What's most important is the blood supply of the lateral skin of the ankle. This is a little bit tricky blood supply. Comes predominantly with terminal branches of the perforating peroneal artery, lateral branch بتاعه. Where there is a little blood supply comes to the heel من calcaneal branches. The area in the middle here at the apex of this incision or incision line is usually have little blood supply, and this is a source of problems and complications in wound healing. فده blood supply بتاع lateral skin of the ankle and hind foot. The most important parts of the anatomy عرفنا إن irregular bone have 4 surfaces. Lateral surfaces relatively flat. Medial surfaces have the sustentaculum tendon, 4 articular facets, 3 for the subtalar joint and 1 for the calcaneocuboid joint. Function of the subtalar joint is eversion and inversion. Well, this is important for walking on uneven ground. These are the basic information you need to know about the anatomy and of the calcaneus. The function of the calcaneus, it's a lever arm for the very powerful triceps shuri muscles. It is the foundation for body weight. This is a very interesting study, yellow triangle, very interesting biomechanical studies done in 2000, just to calculate the load that goes through the calcaneus in walking and running. The biomechanical study showed that up to 5 times your body weight, the calcaneus can be subjected to up to 5 times your body weight in simple walking and up to 11 times your body weight in running. يعني الأخ اللي بيجري في الصورة دوت اللي وزنه فوق 100 كيلو ممكن يكون فيه more than 1,000 kilograms go through the calcaneus when he's running. So despite the fact that it is a small bone, yet it can accept a severe or very high compression load. That's why most of أشرف معلش يا أشرف أنا بقطعك كتير. الصوت برضو عايزين الصوت أعلى أو تقرب من اللاب أكتر. طيب كده أحسن؟ كده أحسن؟ بيبقى أحسن طبعا وبعدين بتنسى. بالتالي دكتور أشرف تعلي صوتك بدك شوية بعد إذن حضرتك. طيب هعلي شوية. معلش. شكرا يا أشرف هنتعبك معانا. أنا حاسس إن أنتوا هتناموا كده. لا. يلا ربنا يوفقك.
طيب اسفين المقاطعه، الصوت يبدو ان هو واطي شويه. انا كنت بتكلم على اللود that the oscalces or calcaneus can accept during walking and running. I was just telling about that biomechanical study that was performed in the year 2000, and it did show in models that the calcaneus, this small little bone, can be subjected to 5 times your body weight in simple walking during the walking different phases of the gait cycle, and up to 11 times the body weight in running. And this is a huge weight. This small bone is the foundation of your body for the body, for body weight, and it can be subjected to as nearly as 1,000 kilograms when we are running, for example. If your body weight is around 100, then 1,000 kilograms can be going through this calcaneus when you are running, which is a huge force. الكلام ده مهم في ايه؟ مهم ان احنا نعرف ان in order to sustain a compression fracture to the calcaneus, the force required to cause such an injury has to be a very high compression force. So it's most of the fractures of the calcaneus are high energy fractures. I'm talking about the joint depression and tongue type fractures, not the extra-articular ones, but most of the fractures that we deal with are very high energy fractures. Very high energy needs to happen in order to break the calcaneus. دي سلايد عن الابيديميولوجي، ودي دايما يعني حاجات كده بتتقال في المحاضرات، بس هي حاجات برضو مهم ان احنا نعرفها. ان calcaneus is the most commonly fractured tarsal bone. About 60% of all tarsal fractures. 75% of fractures of the calcaneus are intra-articular fractures. Fractures of the calcaneus constitute about 2% of all fractures. And 90% of those occurs in the age between 21 and 49, اللي هو working age. And it's more common in male, especially laborers, الناس اللي بتشتغل في المعمار، الناس اللي بتشتغل يعني ممكن يكون في حوادث السيارات، في الحاجات اللي زي كده، ده اللي هم أكتر ناس بتتعرض للفراكشر of the calcaneus. وعشان كده لما يكون 2% of all fractures predominantly in male، واحنا عارفين إن هي can cause long-term disability، فممكن يحصل يعني big loss للworking force ويبقى فيه effect على الإيكونومي، وعشان كده بيهتموا بيها قوي في بلاد زي إنجلترا وألمانيا وخلافه، لأن هي one of the problems of the working force, one of the fractures that can cause loss of the working force or labor force and affect the economy. However, احنا اتكلمنا عن الفراكشرز وان هي بتأفكت الايكونومي، but not all the fractures are bad. في fractures of the calcaneus that are very benign and easily treated، وانا هتكلم عليهم دلوقتي عشان نخلص منهم، وبعدين بعد كده ندخل في الموضوع الأهم اللي هو ال intra-articular fractures والdilemma of management and so on. Those extra-articular fractures, the most common ones هو fracture of the anterior process of the calcaneus، ولو ان ده again يعني intra-articular هو في الحقيقة، بس هو يعني في معظم الكلاسيفيكيشنز they put this fracture under the extra-articular group. The tuberosity or body fractures, the tuberosity avulsion, and the sestentacular fractures. The anterior process fracture, the fracture of the anterior process of the calcaneus. This fracture occurs usually with the same mechanism like ankle sprain. Somebody walking on the curb and twisted her leg or her leg, usually missed or diagnosed as ankle sprain, and the patients are treated as ankle sprain because sometimes it's difficult to see or appreciate in the plain normal x-rays. So if you have a patient with ankle sprain that failing to improve
بقاله 6 أسابيع 8 أسابيع and it's not getting any better, think of fracture to the anterior process of the calcaneus. Clinical examination here is important because you will find the tenderness not on the lateral ligament, slightly more distal on the calcaneocuboid joint. If you are in doubt, lateral or oblique, view of the foot show this type of fractures a bit better. Even small fragments could be better shown on the oblique view of the foot, which sometimes is not done on the standard X-rays. وطبعا CT is usually diagnostic. Treatment of this type of fracture depends on the size of the fragments and the symptoms. If the fragment is small and the symptoms are mild, then nothing needs to be done. Treat as ankle sprain. The way we treat ankle sprain here in the UK is an ankle brace and physiotherapy. We don't give them cast or boot or anything, just an ankle brace, plastic ده. And they can commence weight bearing straight away. وطبعا elevation والcompression والايس والحاجات المعتادة دي. We refer them straight away to physiotherapy, and the vast majority doesn't require any further treatment. The physiotherapy will refer them back if they are struggling, and in that case we investigate them. Sometimes we find this type of fracture. If still causing pain or symptoms, it depends on the size of the fragment. Small fragments we can remove by a small procedure. Large fragment you can fix if you wish to fix. أنا مش فاكر إن أنا الحقيقة يعني fixed any of those. وفاكر إن أنا يمكن مرة 2 أو 3 عملت excision للsymptomatic small fragment causing ongoing pain. Usually results are very good. The second extra-articular fracture اللي هو body fracture, وده usually from relatively low injury trauma. نشوفه أكتر في children مثلا، لأن children يعني calcaneal fracture is rare, relatively rare. نشوفه كمان في الناس elderly، ممكن وقع سلمتين 3. وده يعني very benign fracture. It doesn't require any يعني fancy treatment, simple pain control, swelling control, early range of motion. We use البوتس عادة في الUK هنا. ممكن تستعمل cast أو boot أو brace, whatever you feel appropriate. And these fractures usually have very good outcome and doesn't require any further management. Third extra-articular fracture we want to talk about is the fracture of the sustentaculum tilli. With a very rare fracture, I must say I haven't seen any. I don't remember seeing any. It could be part, of course, of a complex intra-articular fracture, but isolated sustentacular fracture is very rare. However, there are some reports in the literature about sporadic cases. It can be missed in the plain X-ray. Again, the CT scan will diagnose it. Treatment usually conservative for small fragments or undisplaced ones. Conservative management, again, cast or boot, gradual mobilization, and so on. For larger fragments or displaced fragments, especially if they are associated with pressure on the neurovascular bundle, then you need to fix it. And the fixation goes from the medial approach. As we highlighted before, it is midway between the medial malleolus and the avicular tuberosity. Simple cut on that line, protect the neurovascular bundle, reduce it and fix it with a screw. And there are, you can fix it with the plate as well if the fragment is big enough to accept a plate fixation. The last extra-articular fracture, this is an important one. Why it's important? Again, because it's relatively common. عندنا هنا في الاريا اللي احنا فيها في يعني حاجة في الUK معروفة اسمها الليك ديستريكت، ودي منطقة سياحية كبيرة وبيجيها ناس كتير رانرز وناس بتسلق جبال وناس حاجات كده. ف
Achilles. This fracture usually occurs as a result of attraction or pulling force rather than a compression force. I'm talking about the extra-articular one. The displaced tongue fracture that we will talk later on is different to this one. The fragment shown on this X-ray here could be that size, could be smaller, could be a small flake, like simple avulsion of the Achilles tendon with a small fragment. If it is too small, reattach nowadays there are ways to do that. في Arthrex عندهم حاجة اسمها speed bridge, which is very useful in these type of scenarios. You can drill holes through the calcaneus and pull it. You can use anchors. Few different techniques described to reattach the Achilles tendon back into its position. Large fragment like this one, you can fix it. And this is relatively an urgent or emergent operation. Why? Because this bony fragment usually causes a lot of pressure on the posterior skin of the heel. And if you leave it too much, it can lead to skin necrosis, sloughing and necrosis. And this is a disastrous problem. Very hard to manage if someone develop an area of skin necrosis in this part. Management very easy. Even if there is swelling, bruising, etc., you still take these patients later early on. You don't wait too much. You can make a small incision, usually posterior medial aspect of the Achilles. You can use one of these large pointed reduction clamps, put it inside, reduce it, and this can be facilitated by putting the foot in maximal equinus. 3 K-wires and cannulated screws are usually the best treatment fixation for these type of fractures. I treat them post-operatively the same way I treat Achilles tendon. I put them in slightly equinus cast for the first 2 weeks up until the skin heals. After the skin healing, I put them in a boot with wedges inside the boot to keep the foot in equinus about 20 degrees or so. And then at 4 weeks, we start to take these wedges out to bring the foot plantigrade by the 6 weeks. And then we can remove the boot when the bone heals and start active physiotherapy. These are the 4 extra-articular fractures that of some importance. And I hope that these slides have covered these fractures and the best management of those. We'll come now to intra-articular fractures. Intra-articular fractures طبعا لما بنتكلم عن fracture calcaneus هم الheadache of most of the trauma surgeons and foot and ankle surgeons. مقولة مأثورة لواحد أنا ما قابلتوش وما عرفوش لأنه في 99% من lectures اللي بتتكلم على calcaneal fracture. المقولة المأثورة دي بتقول the man who breaks his heel bone is done. done يعني انتهى أو راح أو راحت عليه أو يعني بالسلامة باي باي يعني سميها زي ما تسميها. ليه؟ طبعا لأن results بتاع these fractures are very bad if you are as I said manual laborer ولا واحد بيشتغل في المعمار ولا سواق ولا كلام من ده وحصل لك a fracture like this one, usually this will be the end of your career زي ما بيقولوا يعني. في ناس تانية شوية سنيكي بتقول إنه قال كده لسبب تاني. انتوا عارفين الفراكشر ده في وقت من الأوقات كانوا بيسموه lovers fracture. lovers يعني الحبيبة يعني. وحتى بيسموه دون جوان fracture أو كازانوفا fracture. ليه؟ لأنه هو كان very common in ناس اللي واحدة ليها عشيق ولا حاجة وبيطب عليها جوزها فالعشيق ده ينط من الشباك. لما ينط من الشباك يحصل له الفراكشر ده فسموه اللافر فراكشر.
ويمكن هو عشان كده ازدان برضه، يعني هو لو قفشوا الراجل يعني ممكن برضه ايه تكون نهايته برضه. فيمشي كده ويمشي كده. ليه هو قال المقولة دي؟ لأن يعني ال treatment of this type of fracture is still, and up till now 100 years or more after this, say we're still not sure what is the best treatment of this type of fractures. We know for sure that the non-operative treatment is not good and the results are not good. But unfortunately, we know as well that the surgical treatment is associated with very high unacceptable complication rates. لا conservative treatment is good, ولا operative treatment is good enough like other bones in the body. يعني ممكن ده لو جاله fracture femur أو fracture tibia أو الحاجات التانية دي يتعالج ويبقى كويس إلى حد كبير. we're still behind the standard fracture care for other long bone fractures. طبعا ان في high gait disturbance and inability to work. All these factors together خلت management of intra-articular fracture calcaneus slightly or not slightly الحقيقة very complex. ازاي بيحصل الفراكشرز؟ زي ما احنا اتكلمنا في البداية على mechanical load that a normal calcaneus can accept, and this little bone can accept up to 1,000 kilograms, for instance, in a 100 kilogram person when he's running. In order to cause a break in this bone, usually the force required to cause the break is quite high. For most of the fracture, intra-articular fracture of the calcaneus occurs as a result of very high energy trauma, such as fall of height, high-speed road traffic accident, etc. What happens when somebody fall of a height? The lateral process of the talus, as shown on this X-ray here, act as a wedge, causing severe impact to the calcaneus here and cause a fracture. This fracture is called the primary fracture line. The primary fracture line split the bone into two fragments, one anteromedial and the other one is posterolateral. The anteromedial fragment اللي فيها systentaculum tilide ده بنسميها الكونستنت fragment. ليه constant fragment؟ لأنها ده غالبا اللي بتتكسر هي البوسترولاترال fragment. الانتروميديال دي بتفضل ثابته في مكانها، والبوسترولاترال هي اللي بيحصل لها depression وبتنزل لتحت وبتبقى smashed. ولما بتيجي تعمل reconstruction, you always aim to bring this smashed or fragmented part of the calcaneus into the constant fragment. فالconstant fragment هي التمبليت اللي انت بتركب عليه باقي الكالكينيوس دي لما بتيجي تعمل reconstruction in surgery. طبعا البرايمري فراكشر لاين ده single line، ده لو واحد مثلا وقع من اول دور، انما هو لو وقع من تاني دور مثلا او لو البون ويك شويه، الامباكت او الكompression force دي will continue to affect the remaining part of the calcaneus and will cause secondary fracture line or lines. يعني another one or many. Essex والبروستي ده واحد وصف الفراكشرز دي سنة 52 وقال إن السكندري فراكشر لاين ده ممكن يطلع من البودي هنا still part of the body and cause what he described as joint depression type of fractures or come back at the posterior aspect of the calcaneal tuberosity and cause what he described also as a tongue type fracture. طبعا ده provided that إن هو بس two lines as we said. لو الفورس لو هو بقى من ثالث دور هيبقى more and more comminution and لو من 10 دور هتبقى more and more and so on. بس you need to know the primary fracture line, the secondary fracture line, and the secondary fracture line when it goes out into the dorsal aspect of the calcaneus or the body, it becomes a joint depression fracture. When it goes out into the
posterior side, just above the Achilles insertion or at the Achilles insertion, it forms the tongue type fracture. Okay. Now we finished the anatomy. We spoke about the extra-articular fractures. We talked briefly about the common mechanism of injury of intra-articular fractures. Then we come to how to evaluate a patient with calcaneal fracture. How to evaluate any patient هو نفس الحاجات، مفيش يعني فيها أي فن ولا حاجة. هو careful history, clinical examination, investigations, and in this case, patience and planning. Patience and planning are important to give yourself the time to collect all the information you need before deciding what is the best treatment for this particular patient. Okay? طيب بالنسبة للهيستوري، إيه يعني في الهيستوري اللي يهمنا؟ إحنا هنا في اليو كي عادة أنا أنكول مثلا النهاردة الصبح يكون في حاجة بنسميها تروما ميتنج. تروما ميتنج الريجسترار أو النايب اللي كان أنكول امبارح بيعرض قدامنا كل الحالات اللي جت امبارح واللي هو عمل لها ادميشن أو إلى آخره. النايب ده لو ما قاليش الحاجات اللي أنا عايز أعرفها عن العيان ده يبقى هو نايب خايب ومش كويس. لو هو presenting a case of calcaneal fracture, I need to know specifics in إيه هي specific things اللي I need to know in the patient with calcaneal fracture. الحاجات المهمة his age. وهنتكلم ليه age important. his occupation. اشتغل ايه الراجل ده؟ هل هو بيشتغل دكتور عظام زي كده قاعد رايق وما بيعملش حاجة؟ ولا بيشتغل مثلا سكافولدر؟ هنا بيسموه سكافولدر ده اللي هو بيعمل سكافولز، يعني اللي هو بيركب مش عارف السكافولز اسمها ايه بالعربي. ما علينا، يعني السقالات والحاجات اللي زي كده. هل هو لان ده كومن هنا مهنه برضه اسمها روفر، الناس اللي بتصلح سقف البيت. في سقف البيت في انجلترا بيبقى يعني مثلث كده عشان يتجمع المطر ما تتجمعش فوقيه وكده، المطر بتمطر طول الوقت. ففي مهنه هنا اسمها الروفر، وكومن في الناس هنا الروفرز ان هو يتزحلق يقع يكسر الكالكينيس. فالروفرز، هل هو روفر؟ هل هو سكافولدر؟ هل هو مهنته هتتاثر اصلا بالشغلانه دي ولا لا؟ البري اكسيدنت ليفل اوف اكتيفيتي، هل هو ليزي بيرسون؟ هل هو بيروح الجيم كل يوم بيشيل حديد؟ محتاجين نعرف المعلومات دي. الهابتس بتاعته، واهم حاجه في الهابتس بتهمنا هي السموكينج، لان most of the studies have shown that smoking does affect the wound healing. The complication rate of wound problems in foot and ankle surgery in general, not specifically calcaneus. في الكالكينيوس بالذات أعلى. If it is 15% in normal population, it is 70% in the smokers. 70%. في بلاد كتير في أوروبا هنا ما يعملوش ankle replacement حتى للعيان اللي بيسموك. If he smokes he has to stop. ممنوع. طبعا ده وغير بقى ان هو في افكت على البون هيلينج اتسترا، بس احنا بيهمنا اكتر الوند والسكين هيلينج، لان لو السكين فيل تو هيل يبقى في ووند هيزنز، يبقى في انفكشن، وما ادراك ما الانفكشن في كومبلكس calcaneus fracture ممكن ينتهي بامبيوتيشن في بعض الاحيان. It's not an easy thing and it's very important to consider الموضوع ده. غير السموكينج طبعا دراجز والالكوهول. في ناس هنا كتير الكوهوليك، المشكله دي مش موجوده في مصر. يمكن في مشكله دراجز في مصر بس ما فيش مشكله الكحول. الحاجه الرابعه اللي تهمنا في الهيستوري هي الكوموربيديتيز. most of the results برضو the studies have shown that the outcome in diabetic patients with vascular insufficiency, neuropathy, all this kind of stuff is very poor. We need to be cautious when we address a case of calcaneal fracture in a diabetic patient, for instance, in patient with neuropathy, with vascular problems. العينين دول يعني أحسن يعني نبعد عنه. حاجة مهمة كمان المنتال كاباسيتي. يعني إيه المنتال كاباسيتي؟ يعني العيان ده لو أنا عملت له عملية
وطلع عيني فيها وبتاع، هيقدر فور انستنس ان هو يفضل نون ويت بيرنج؟ هي اندرستاند اللي انا عايز اقوله له؟ هل هو كوبراتيف؟ هل هو يعني لطيف؟ يعني مثلا لو جالك مرتضى منصور عنده كالكينيا فراكشر، اكيد مش هتعمل له فيكسيشن يعني مهما كان، هتجيب لنفسك مشاكل. مالكش دعوه بمرتضى منصور. دكتور عاطف زملكاوي انا حاطه لك مخصوص عشان اكيد ده مش هتعمل له اي حاجه ده يعني. طبعا ده تسيبه في حاله على طول، ده كونترا انديكيشن لاي حاجه ده. فالمهم يعني دي الحاجات الامبورتنت في الهيستوري. الحاجات الامبورتنت في الهيستوري: الايدج، اوكيوبيشن، الهابتس وخصوصا السموكينج، الكوموربيديتيز، الدايابيتس والفاسكولار انسفشنسي والنيوروباثي وخلافه. ده الحاجات المهمه في الهيستوري اللي لازم نراعيها جدا لما نكون بنعالج حاله كالكينيال فراكشر. نيجي للكلينيكال اكزامينيشن. هنا بنعلم الريجستراز والناس دي في ستاندرد كده لوجو اسمه لوك فيل موف. يعني اي حاجه في الدنيا بتعمل لها اكزامينيشن لوك فيل موف، اللي هي انسبكشن بالبيشن اند يعني سبيشال انفستيجيشنز او سبيشال اكزامينيشن والحاجات اللي زي كده. فنمشي على نفس الموال. لوك الاول على ايه؟ على السكين. يعني السكين هل هو لطيف زي الصوره دي كده، يعني mild bruising, skin wrinkling، مفيش major swelling. هل هو في blisters؟ البليستر دي clear fluid blisters ولا hemorrhagic blisters بتاخد وقت أطول؟ البليستر لوكيشن هل هي هتكون في تأفكت ال planning of your incisions etc. كل المعلومات دي مهمة by just look. بالديفورميتي كمان، swelling، كل الحاجات اللي زي كده. زي ما قلنا برضو ان دول كلهم high energy trauma، لازم تعمل يعني full primary and secondary survey وتlook for other injuries، لان في 50% of high energy calcaneal fractures are associated with other injuries. The most common is the other calcaneus. About 10% have bilateral calcaneus fractures, especially those fall of heights. Spinal fractures, wedge fractures of lumbar spine or thoracic spine, again حوالي 10%. You need to check sometimes if the patient or the registrar اللي بيبلغك بالحالة ما شرحلكش الحاجات دي. When you go and see the patient, you need to examine his back and check it. Full neurological examination طبعا لو كان في spinal fractures required. والحاجة الثالثة المهمة هي الكومبارتمنت سيندروم. وساعات الكومبارتمنت سيندروم بيكون صعب تشخيصه في البداية مع إنه هو very important. وأهم حاجة في الكومبارتمنت سيندروم هو البين. pain disproportionate to the injury or pain despite adequate pain relief. يعني عندك اديته مورفين واديته ترامادول واديته عفريت أزرق وما زال عنده pain، عنده severe pain. العيانين دول شك على طول في الكومبارتمنت سيندروم. ولو انت in doubt هنا if we are in doubt we do a fasciotomy. Fasciotomy of the foot ممكن يتعمل ب 2 incisions or 1 incision، ده مش موضوعنا دلوقتي. ولكن الكومبارتمنت سيندروم is an important something that you need to exclude when you see a patient in A&DU or the first day after severe calcaneal fractures. يبقى الاسوشيتد انجريز المهمه هي الاذر كالكينيوس او الاذر، يعني ممكن في نفس الفوت حتى يبقى فيه لس فرانك ميتاتارسال فراكشر اذر فراكشرز، السباينال انجريز and compartment syndrome. These are the most important ones that you need to exclude when you examine a patient with fracture of the calcaneus. نيجي بقى للإيميجينج. الإيميجينج عادي، يعني كل الفراكشرز تقريبا بنعمل لها بلين اكس راي. والبلين اكس راي هنا عادة بنعمل للفوت ابي لاترال اند اوبليك، وبنعمل كمان للانكل
وبنعمل لو العيان بولي تروما بيتعمل له طبعا البرايمري وانز اللي هم البلفس والسباين لو في اي سسبشن اوف سباين فراكشر اتسترا. البلين اكس راي هي البيزس بتاعت الاسكس لوبراستيك كلاسيفيكيشن اللي هنتكلم عليها كمان شويه. بنقسم الفراكشرز دي based on the lateral view of the X-ray. السي تي سكان ده يعني الوركس بتاع الفراكشر كالكينيس، هو اهم انفستيجيشن بنعملها، وتقريبا كل الانترا-articular fractures of the calcaneus needs a CT scan for proper evaluation of the injury, classification of the injury, and planning for the treatment. It is the most important investigation by far هو الCT scan، وهو كمان basis of Sanders classification اللي هي the most widely used classification of fracture of the calcaneus. طيب ال MRI do we need it at all في الفراكشر calcaneus؟ الحقيقة لا، هو في الأكيوت fractures اللي متشخصة في البلين اكس رايز ما بنحتاجش أبدا نعمل MRI. ال MRI بنعمله rarely في حالات الستريس fractures. الستريس fractures ساعات ما بتبقاش واضحة في البلين اكس رايز وبتبان كبون إديمة أو رياكشن في ال MRI، وبنشوفها هنا كتير في الناس اللي هم رانرز. في ناس هنا يعني لازم يجري كل يوم 10 كيلو 6 كيلو 8 كيلو، يعني الناس دول common تشوف فيهم الستريس fractures والsame mechanism of any stress fracture. So if you have a patient who's active أو طبعا السولجرز اللي جوند الارمي قريب وبيعملوا مارشز، نفس الكلام العادي بتاع المارش فراكشر، نفس الهيستوري ده، presenting with pain in the heel and this pain is not improving and increased by activities, improved by rest, etc. في تيست لطيف اسمه سكويز تيست زي بتاع السندزموتيك injury. Squeeze test بس تhold الكالكينيوس between your two fingers and squeeze it. البين دايما ما بيكونش على البلانتر فاشيا من تحت، بيكون على lateral medial side of the calcaneus. تعمل السكويز تيست، suspect stress fractures، يعمل له MRI، هتلاقي دايما في حاجة، ودول بيتعالجوا عادي جدا في rest و elevation و modification of activities والكلام المعتاد ده. فنيجي للبلين اكس رايز، ده lateral view. You need to familiarize yourself with what you want to see in a lateral view X-ray. وزي ما انتم شايفين في الاكس راي، انت في اللاترال فيو بتشوف تقريبا كل الحاجات اللي انت عايز تشوفها بالنسبه للكالكينيوس، لان الاي بي ما بتشوفش فيه حاجات كتير، وكمان الاوبليك فيو مش مهم قوي، بتشوف بيه بس الانتيريور بروسيس if you suspect، واحنا عرضنا الاكس راي دي قبل كده. فالاي بي والاوبليك ما فيش معلومات مهمه تقدر تشوفها كتير. اللاترال فيو هو اللي بتشوف فيه الانجلز اللي هنتكلم عليها كمان شويه. بتشوف فيه السبتيلر جوينت، الكالكينيوكوبويد جوينت، تيوبروزيتي، ودي هي الحاجات اللي بتهمنا في المانجمنت اوف فراكشر كالكينيوس. غير اللاترال فيو، في الامبورتنت فيو هو الاكزيال او الهاريس فيو. الاديشنال فيوز اللي هي الكونترالاترال فوت والبرودن فيوز. الكونترالاترال فوت يعني ممكن تعملها عشان تشوف الكالكينيا النورمال كالكينيال هايت، النورمال بولر انجل اوف ذيس بيشنت وتكمبير ات بالفراكشرد وان and so on. انما هو مش أو طبعا if you suspect a fracture on the other side ده موضوع تاني خالص. فدي البلين اكس رايز اللي usually we request: epilateral oblique, Harris view and APM mortis view of the ankle. الاديشنال فيوز اللي هو الcontralateral foot في حالات if you suspect or if you need some information from looking at the contralateral side. زي ما اتكلمنا قبل كده، lateral view is the main view for classifying the
Essex or Brusty classification. وزي ما احنا شايفين هنا the secondary fracture line is going through the back, the posterior side. So this is a tongue type, and this is the joint depression type. دي الانجلز الشهيرة جدا، البولر انجل والكريتيكال انجل اوف جيسان. البولر انجل دي الانجل between measured between line drawn on the posterior aspect of the calcaneus and more or less a line joining the apex of the subtalar joint and the anterior process, and the normal angle is anything between 20 and 40. Okay. وفي بعض الكتب بيقولوا 25 to 45، يعني في variation، بس يقول 20 to 40 degrees is within normal. أقل من 20 تعتبر reduced، وأكثر من 40 ما بنشوفهاش عادة يعني. الكريتيكال انكل اوف جيسان دي الانجل اللي انتم شايفينها في الصورة دي مع السلوب of the subtalar joint مع الانتيريور surface أو superior surface بتاع الانتيريور process، ودي usually again في variation في الكتب، بس anything between 100 to 130 degrees. والحقيقة أنا مش عارف إيه أهمية الكريتيكال أنكل اوف جيسان دي، واسمها كريتيكال أنجل، ومش عارف كمان ليه هي كريتيكال، يعني ما حدش قال لنا الموضوع ده. حاولت أبحث عنه وما عرفتش ليه هي كريتيكال أنكل اوف جيسان، بس هو بيسموها كده. فإحنا عندنا تو أنجلز مهمين جدا في اللاترال فيو، البولر أنجل والكريتيكال أنجل اوف جيسان. البولر أنجل مهمة، ومهمة ليه؟ مهمة لأن it's easy to measure, it's easy compared to other side, and the studies have shown that flat يعني 0 degrees angle أو negative angle is usually associated with very poor results. فلما تلاقي إن الأنجل دي very flat أعرف إن العيان ده regardless of the method of treatment, if you treat him operatively, non-operatively, the outcome of this fracture will not be good. Okay. زي في الصورة دي كده الأنجل تقريبا يعني بالنيجاتيف، فده الاوتكم مع انها looks like relatively benign injury، انما الاوتكم of those fractures are usually not good. نيجي للاكزيال فيو او الهارس فيو. الاكزيال فيو ده بيتعمل ب trajectory of the X-ray beam is about 45 degrees to the dorsiflexed foot directed to the calcaneus. The second toe should be in line with the tibia. طبعا الراديولوجي بيعمله ازاي ده ما يهمنيش في حاجه، لان مش انا اللي بعمله، انما انا بيهمني اعمله ازاي جوه اوضه العمليات. والعيان نايم وانا بعمل له العمليه، احيانا اللي بيكون مشغل الايمج انتنسيفاير ما بيكونش عارف ازاي يعمل الهارس فيو. والهارس فيو intraoperatively is pretty important. بيوريك your reduction, the width of the calcaneus, the position of your key wires or screws or whatever. So you need to get a good axial view intraoperatively. If you don't know how to do it, it's a problem. وخصوصا لو انت فاتح الهيل وفي كي واير طالع من هنا وكي واير طالع من هناك، وكمان الراجل بتاع الايمج مش عارف يوريك، يعني بتبقى يعني حاجه كده عايز ايه يعني تنط من الشباك. ف you need to familiarize yourself how to do it. This is a position you need to know in order to do it. طبعا بتاخد الفوت انت في dorsiflexion شويه make sure in الفوت in line with the tibia مش external or internal rotated، تديك على طول الهارس فيو. الهارس فيو مهم في ايه؟ بيوريني alignment of the heel، هل هو في فارس ولا في فالجس. وطبعا commonly it is in varus. Calcaneal tuberosity goes into varus, especially intraoperatively like this. If you can imagine, by the gravity, the calcaneus or the calcaneal tuberosity will fall in this direction, and it will tend to go into varus. So you need to always be aware of that, and you need to correct it into valgus, slight valgus when you operate. Okay. الalignment يوريني كمان زي ما قلنا الريدكشن والبليسمنت اوف اور implants، لان يعني it's very common ان انت تدخل تعمل عمليات fracture calcaneus وتتعب، تقعد ساعتين ثلاثه جوه العمليات تعمل
وبعدين تخرج تلاقي ان انت عملت open internal fixation. موضوع الريدكشن ده ما جاش معاك، يعني انت عملت open surgery وعملت فيكسيشن وحطيت سكروز وحطيت بتاع، بس ما عملتش ريدكشن اصلا، والموضوع كله ملخبط ومش مظبوط. فالاوبن internal fixation is not enough. You need to do reduction as well, and in order to do adequate reduction you need to be able to replicate the x-rays that you can get outside inside the operating room. اوكي، يبقى ده الهاريس فيو. بعد كده في حاجه اسمها البرودن فيو. البرودن فيو ده ما بنستعملوش outside the operating، يعني عاده بنستعمله جوه الاوبريتنج روم برضه، و very much similar to the mortise view. يعني الفوت in about 20-30 degrees of rotation والفلانتر flexed، او الاكس راي بيم جاي بانجل من 10 ل 40 degrees بالمنظر ده، وده بيبين لي السبتيلر جوينت، وده برضه for assessment of my reduction of the subtalar joint. وزي ما انتم شايفين هنا السبتيلر joint is not horizontal like the ankle joint. It is oblique, slightly oblique, and it runs the high surface هو lateral side, lateral posterior, and it goes slopes downward and anteriorly as it goes medially. That's why when a compression force occurs on the lateral side, this lateral side breaks and the medial side usually remain constant. Okay, the medial side remain constant because it's slightly lower than the lateral side. Lateral process of the calcaneus, as we said earlier, act as a wedge, compress this lateral side and flatten it down. Okay, الهاريس view بيوريني my reduction of the posterior facet of the subtalar joint, as we can see in this X-ray here. خلصنا كده clinical الهيستوري والكلينيكال اكزامينيشن، وعملنا كل الاكس رايز اللي احنا عايزينها والسكانز. نيجي بقى للكلاسيفيكيشن. الكلاسيفيكيشنز طبعا في كتير، بس اهم اتنين طبعا الاي او عملت كلاسيفيكيشن لكل حاجه في الدنيا، بس يعني انا شخصيا ما بستعملهاش وبتلخبطني. الموست widely used هم still exobrustic classification that is standing since 1951, with Sanders CT based classification that was launched in 1993. اتكلمنا قبل كده على الاسكسلوبراستي classification وقلنا ان هم two types. Joint depression type when the secondary fracture line goes on the posterior aspect of the body, the dorsal aspect of the body, and the tongue type when the second fracture line goes all the way into the attachment of the Achilles and displaced in that way. Essex-Lobrasti شخصيا recommended open reduction and internal fixation for the joint depression type, and he described a technique of percutaneous fixation of this tongue type. ما زال هذا التكنيك اسمه Essex-Lobrasti technique for management of tongue type fractures، وما زلنا بنعمله الى الان. وهو Essex-Lobrasti ده انا ما اعرفش جنسيته ايه، ويعني اسمه حتى رخم، بس هو يعني هو له اسهامات في دنيا العظام. هو الكالكينيوس وله انجري في الفور ارم كمان described كده، انجري عمري ما شفتها في حياتي، اللي هي fracture of the radial head with dislocation of the distal radioulnar joint. يعني radial head فوق عند القلبه، بس distal radioulnar joint ده اسمه Essex-Lobrasti injury or fracture or whatever. فلو حد سألكم في الامتحانات عن Essex-Lobrasti وصف ايه تاني، هو وصف الانجري بتاعت الفور ارم اللي انا قلت لكم من شويه عليها، ما جاش ذكره تاني خالص بعد كده. اوكي، فدول ال two types described by Essex-Lobrasti, the joint depression type and the tongue type, and he recommended open reduction internal fixation for the joint depression and percutaneous fixation for the tongue type. وهنشرح بعد شويه ازاي بيعمل. نيجي
الكلاسيفيكيشن الثانية المهمة هي ساندرز كلاسيفيكيشن. ساندرز كلاسيفيكيشن دي launched in 1993 ودي based على، والكلام ده مهم، ال widest view of the posterior facet of the subtalar joint في الكرونال cuts. اوكي، فلما نيجي نشوف سي تي سكان بتاع كالكينيوس دور على الكرونال كاتس اللي هي زي الاكزيال فيوز، كويس، ودور where the posterior facet of the subtalar joint is widest. ولوك at this view، وهو الفيو ده اللي بتقدر تعرف منه دي ساندرز كام. وهي very easy by the way، يعني it sound complex بس هي very easy classification to remember and very easy to reproduce. فساندرز قال ده لو تخيلنا ان هو الكالكينيوس في الكورونال ده الوايد سوري في فيو اوف ذا posterior facet، هو بيعد طبعا تايب 1 مهما كان في fracture lines كتير، ان شاء الله 10 fracture lines as long as it's undisplaced it's type 1. So undisplaced fracture calcaneus, no matter how many lines, it is a type 1 Sanders. Type 2 Sanders is one fracture line، يعني two fragments، يعني اللاين A أو B أو C as long as it's two fragments, one post-fracture fragment and constant fragments, this is type 2. It could be type 2A لو الفراكشر لاين ده في lateral side، type B لو 2B لو الفراكشر لاين ده في central part of the facet، أو type 2C لو الفراكشر لاين ده في الميديال side of the facet. يبقى 2A 2B 2C، كويس؟ ده بفرض ان في فراكشر لاين واحد و2 fragments، كويس؟ وهكذا يعني for example ده there is only one fracture line and this is the fibula, so this fracture line is lateral, so this fracture is simply type 2A. okay, كويس؟ as simple as that. دي بقية الفراكشرز زي ما اتفقنا. type 1 ده non-displaced، 2A 2B one fracture line بس في السنترال part of the facet، 2C، وبعدين نيجي بقى لل 3، يعني 3 fragments، و 3 fragments usually done by 2 lines. 2 lines دول could be AB أو AC أو BC حتى، يعني it doesn't matter. وبعد كده في التايب 4 اللي هو 3 or more fracture lines. يبقى اتفقنا ساندرز كلاسيفيكيشن. نرجع تاني للسلايد الأولانية، هي lines fragments مهما كان عدد اللاينز as long as it's not displaced يبقى type 1. type 2 يبقى one fracture line 2 fragments. type 3 2 fracture lines 3 fragments. type 4 أي عدد من fracture lines وأي عدد من fragments. كويس؟ A B C على حسب البوزيشن of this fracture line موجود فين in the facet. On the lateral side it's A, on the medial side in the C, and B is in the middle. فعرفنا كده طريقة مبسطة إن إزاي نعرف الساندرز كلاسيفيكيشن، وجربوها كده وبصوا على السي تيز بتاعت الفراكشر كالكينيوس. اتفقنا it is the coronal cut في الوايدست segment. ليه في الوايدست؟ عشان اقدر اشوف كل الفراكشر لاينز، لان ممكن لو في كات معينه ممكن امس واحد منهم. اوكي، بس هي it's a simple classification and it's easy. أهميتها هي standardized classification. It correlates with the severity of the injury و it correlates with the outcome as well. وفي التريتمنت، يعني في التريتمنت تايب 1 مثلا مش محتاج سيرجري لانه هو undisplaced. تايب 2 و 3 هم دول اللي بيحتاجوا سيرجري. تايب 4 يعني ممكن السيرجري تبقى very complex فاعمل primary arthrodesis for instance, things like that. But it can give us an idea about the best management and to some extent give us an idea about the prognosis and the final outcome at the end of the treatment. Okay.
خلصنا كده mechanism of injury, how to assess the patient, how to investigate the patient, and how to classify the injury. كده خدنا كل الوقت اللي احنا محتاجينه عشان أو جمعنا كل المعلومات اللي احنا محتاجينها عشان نبتدي نفكر في treatment plan. الobjective of any treatment في الدنيا ان احنا restore الاناتومي, restore and maintain the calcaneal shape and width and articulation and improve the function. كل الكلام اللي هو ايه انشا ده اللي احنا دايما بنقوله في كل المحاضرات واللي في الاخر غالبا ما بنعرفش نعمله، بس هو بوجه عام ايه objectives of treatment. How to achieve these goals. The difficult questions: when and how to operate, and whether to operate or not to operate أصلا. يعني هو ده السؤال دايما اللي في الآخر بنوصل له ومحتاجين نجاوبه. أحيانا السؤال ده بيكون سهل. يعني إيه سهل؟ يعني بوجه عام كده البيشنت ده بيقول إن هو يعني مناسب أكتر للنون أوبراتيف تريتمنت. يعني إيه؟ يعني مثلا سنه كبير، diabetic, peripheral vascular disease, neuropathy، عنده neuropathy وعنده ulceration في الليج وخلافه. heavy smoker for example. احنا قلنا قبل كده ان الwound complications 70%. drug abusers, alcoholic. كل الكرايتيريا دي تخليك تفكر اكتر في النون اوبراتيف تريتمنت. الانجري فاكتور، الانجري نفسها بتقول لك عالجني كونزرفتيف، يعني نون ديسبليسد او مينيمالي ديسبليسد، او على العكس فيري سيفير، يعني السوفت تيشو منيل، او طبعا نسينا نقول مرتضى. يعني طبعا الكونترا انديكيشنز اللي للسيرجري على طول ده عالجه كونزرفتيفلي وحطه في كاس 3 سنين. فالحاجات دي بتسهل عليك دايما الديسيجن ميكنج. لو العيان اولد، لو العيان دايابيتيك، لو العيان السوشيال اتريبيوتس بتاعته مش كويسه، ايزي ان انت تو ميك ذا ديسيجن وتقول هعالجه نون اوبراتيفلي. كمان لو السيرجري از فيري باد او فيري جود، يعني لو السوفت تيشو كونديشن بالمنظر ده مثلا، such a blister may take 6 weeks to heal. By the time this heals, in order to do surgery هيكون fracture united already. فيعني there is no point ان انت تفكر في السيرجري. كمان في surgeon's factor، يعني انت هل عندك الاكسبيرينس ان انت توبريت؟ لان الفراكشر calcaneus unfortunately up till now it's not an easy fracture. It is not an easy fracture. وحتى للاكسبيرينس for the ankle surgeons it is not an easy fracture. It is a complex fracture. Management, surgical management is not straightforward, and complication rates are high still to date. ففي عندنا patient factors, injury factors, and surgeons factors. If we combine these together ممكن جدا نوصل لقرار نعالج العيان ده operatively and non-operatively. طيب قررنا ان احنا نعالجه نون اوبراتيف. ايه النون اوبراتيف تريتمنت؟ النون اوبراتيف تريتمنت هو يعني النوت تريتمنت، يعني نون ويت بيرنج، سبلنت او كاست او بريس او وات ايفر فور يعني 6 to 8 weeks. طبعا الرايس ابلكيشن، كل الكلام الحلو اللي احنا بنعمله من زمان كده، اللي هو يعني ايه اي حد ممكن يعمله غيرنا. يعني احنا يعني كجراحين يعني عادة ما بنبقاش انترستد قوي في موضوع النون اوبراتيف تريتمنت ده، بس هو طبعا مهم. وده فكرني انا يعني بعد ما خلصت الدكتوراه رحت اشتغلت شويه في الامارات. يعني في اول شهر كده ولا بتاع كنت اون كول، و جالي كول بالليل الساعه 12 بالليل كده، فنزلت وقفت تاكسي، ما كانش عندي عربيه، جبت مع سواق باكستاني، فقال لي دكتور وديني الهوسبيتال يعني. فقال لي ار يو دكتور؟ قلت له يس ام دكتور. قال لي دكتور اوف وات؟ قلت له ام اورثوبيديك سيرجن. قال لي اورثوبيديك سيرجن يعني ايه؟ ما فهمش يعني ايه اورثوبيديك سيرجن، ده بيعمل ايه بالظبط؟ فقلت له ده الدكتور يعني if you break a bone او حاجه زي كده
يعني you go to the doctor. احنا الدكتور اللي بنتريت البروكن بونز، حاول اسهلها له يعني. فالراجل قال لي does this need a doctor؟ احنا ده في باكستان ده ما فيش، يعني البروكن بون دي مش محتاجه دكتور اصلا، يعني مفيش كلام من ده يعني مجبراتي وخلصنا. فالمهم يعني الخلاصه النون اوبرتيف تريتمنت هو ده، هو الحاجات العاديه اللي احنا بنعملها لاي فراكشر. احنا هنا بندي في تي اي بروفلاكسس لاي عيان نون ويت بيرنج فور واحد. وطبعا الستاديز هنا في اليو كي في حاجه اسمها النايس اللي هو الناشونال انستيتيوت اوف كلينيكال اكسلنس. الناشونال انستيتيوت اوف كلينيكال اكسلنس ده issue guidelines and we have to stick to these guidelines. والجايد لاينز هنا بتقول ادي لو مولكيولر ويت هيبرين اللي هو الكليكسين يعني او ايكويفالنت. لا تدي الاورال مثلا اسمه ايه ده ريفاركسيبان اللي هو الزينيترو، ولا تدي اسبرين ولا الحاجات دي. فبنضطر ندي اللو مولكيولر ويت هيبرين للعيان لمده 6 ويكس طول ما هو نون ويت بيرنج. في نورث امريكا وفي كندا بيستعملوا الاسبرين وايدلي، واعتقد ان الاسبرين از ايكوالي effective وفي strong evidence to support its use in these scenarios. فاسبرين او اي low molecular weight heparin during the period of non-weight bearing is recommended عشان to reduce the risk of DVT and so on. كويس، يبقى ده non operative treatment. non operative treatment طبعا it's not good. يعني imagine a fracture like this one for instance, and you treat it non-operatively and it heal in this position. What would you expect? You will expect what? We know from the start that this patient will have stiffness, will have altered gait, will have some deformity, will get some problem with shoe wear. His heel will be wide. His calcaneus will be shorter than the normal side, and this will reduce the fulcrum of the tendon Achilles and makes it weaker. He will develop arthritis inevitably to the subtalar joint. He may get pain طبعا كمان من الperoneal tendon subluxation أو entrapment أو subfibular impingement. كل المشاكل دي we expect it. It is not يعني hidden ولا أي حاجة يعني. فالcomplications of non-operative treatment في severe depression, joint depression or tongue type is known and unavoidable. ودول عادة بينتهي بيهم الحال لفيوجن سيرجري زي ما احنا شايفين في الصورة اللي على الجنب. طيب احنا we know ان الcomplication high، ودي paper published in 1973 بتقول ان non-operative treatment ده يعني almost 60% of patients will have some long-term pain, swelling, stiffness. But 95% will have problem walking on uneven ground. احنا اتكلمنا على uneven ground والsubtalar joint function on uneven ground. 95% of patients will have problems or pain walking on uneven grounds. 76% of those patients will have broaden heel. The broad heels means a larger size shoes. يعني تروح تشتري جزمة تشتري فردة مقاس 9 وفردة مقاس 10 مثلا. يعني مشاكل. يعني طبعا الحاجات دي ممكن تكون يعني بالنسبة لناس كتير بسيطة، بس ممكن تكون مزعجة جدا للمريض. يعني الريزلتس بوجه عام of non-operative treatment ما هياش فانتاستيك. اوكي، يعني 60% will have symptoms، تقريبا 100% will have difficulty walking on uneven ground، حوالي 3/4 العيانين will have problem with shoe wear. فطيب نعمل ايه؟ يعني ايه الحل؟ طيب يعني نعمل سيرجري، هو ده الحل؟ احيانا ده حل سهل، يعني في emergency situations we have to do surgery. فما بنفكرش كتير قبل ما نفكر ان احنا نعمل سيرجري. واحد عنده fracture dislocation، subtalar joint is dislocated، ولا tendon ولا calcaneal cuboid، بنحاول نريديوس to fracture ونعمل يعني restoration للاناتومي. الاوبن fractures بناخدهم دايما نعمل لهم debridement وكليننج، ولو ان الريزلتس كلها very bad with relative contraindication by the way to internal fixation. يعني you can restore it, you can fix it with X-Fix, external fixator أو pins أو
كده unless طبعا ان الwound very clean و small، ده موضوع تاني. بس يعني most of the open fractures you treat them still with caution لأن الانفكشن rate is very high والcomplication rate is very high. ودايما أو يعني في 99% من الحالات بيكون الwound on the medial side. يعني الميديال سايد هي اللي بتبريك the skin not the lateral side. ف ما بيكونش يعني exposure سهل ان انت تعمل منه proper internal fixation as such. البست تريتمنت هو ان تعمل external fixator. والاكسترنال fixator ده you can assemble it one pin in the tibia, one pin in the tuberosity of the calcaneus, and one pin in the midfoot with triangular fixator عادة to produce some shape to the calcaneus بيكون enough. في situations تاني بنعمل فيها emergence surgery زي ما قلنا compartment syndrome ولو ان ده مش surgery. وكمان اتكلمنا على tongue type والrisk of skin necrosis. ده displaced tongue type اللي اتكلمنا عليه من شوية وقلنا ده relatively urgent situation. Excessive pressure على السكين من this displaced tuberosity can lead to skin necrosis here, and this something that we can avoid by immediate or relatively early operation. Essexoblasty زي ما قلنا قبل كده was a percutaneous technique to do this surgery by inserting he used to insert a stymon pin. He inserts a stymon pin into the tongue fragment. Then under X-ray guidance, he can pull it down into position. And then when he restores this fragment into position, he advances the stymon pin into the anterior fragment, and then he restored the shape of the calcaneus. Then he can cut the stymon pin outside and put it into a cast. Nowadays, طبعا احنا we can put a large cannulated screw instead أو يعني screws طبعا instead of the stymon pin technique. فدول emergency situations we very easy to do to make a decision and operate straight away. طيب في other situations بقى اللي هم مش emergency ولا حاجة واحنا عرفنا قبل كده ان الريزلتس ما هياش فانتاستيك والاوتكم of non-operative treatment is bad. طيب ايه الحل يعني في هذه الامور؟ في I think 1994 انا كاتب هنا 1994 جه الراجل ده اسمه روجر اتكنز. بروفيسور اتكنز ده كان بروفيسور of orthopedic surgery. طبعا ما كانش في فوت اند انكل قوي في الوقت ده. Professor Atkins, professor of orthopedic surgery in Bristol University here in the UK. وأنا شفت الراجل ده وامتحني على فكرة مرتين في ال FRCS Trauma and Orthopedics. راجل يعني برم جدا ومعتز بنفسه بس هو يعني لطيف يعني الحقيقة. روجر أتكنز described هو الأول قال لك طبعا the results bad وبعدين إحنا we are surgeons. We like to operate by nature. Okay. احنا يعني نعرف او يعني شعارنا الدائم ان nothing heal without steel. ازاي يعني حاجه تخف كده من غير ما نحط فيها مسمارين ولا شريحه ولا بتاع. وبعدين في الوقت ده طبعا كان في better implants الاي او طلع implants جديده وكتير وحاجات زي كده. في image intensifier في الثياتر. في antibiotics كويسه. وبعدين الكالكينيوس يعني كومبلكس بون وبتاع بس اللاترال سيرفيس ده نايس اند فلات يعني حلو ممكن نحط عليه بليت ويعني يمشي الحال يعني. فيعني احنا معقدين نفسنا ليه يعني ومأزمين الامور. احنا نعمل lateral approach للكالكينيوس ونفكسد زي بقيه خلق الله. وبالتاكيد في وجود هذه المعطيات الكتير الامبلانتس والايمج انتنسفاير وكل الحاجات الحلوه دي ممكن نوصل لريزلتس احسن من الريزلتس بتاعت non-operative treatment. روجر اتكنز وصف الاكستنسايل lateral approach to the heel وده هنوصفه شويه in details in the next few slides.
طبعا اولا لازم تستنى الجرين لايت زي ما بنقولوا. ايه الجرين لايت ده؟ اللي هو الرينكلينج تيست. لما يكون العيان عنده swelling و blisters وحاجات زي كده, we have to wait till we get the skin like that, and this can be anything between 7 to 21 days. لو العيان عنده blisters يعني خلال الفترة دي elevation, rest, ice application, كل الكلام الحلو ده لحد ما السكين يبقى بالمنظر ده. كويس؟ وصلنا للسكين بالمنظر ده ورينكلي وحلو وشكله كويس, يبقى العيان ده suitable for surgery. ده الانتراوبرتيف بوزيشن, بيكون العيان lateral position, تحط الليج على pillows او انا بحطها على مش pillows, على زي firm sponge wedge كده عشان تبقى firm شويه, ما تقعدش البيلو بتكون طريه كل ما تيجي تحط كيوار يعني تتحرك معاك, فالفيرم ده بيكون ألطف شويه او اسهل في التعامل. ده اللاين اوف يور كات, اتس ان L-shaped cut بالمنظر ده. اللاين ده بيديمونستريت البرونيال تندنز, ودول يعني كلنا عارفين ان هم ورا اللاترال مالونس ستريت اواي, وبين وراهم مباشره في الفيمس شورال او سورال نيرف, اللي هو يعني دايما source of problems في الكالكينيال fractures, وفي كل lateral ankle injury او surgery السورال نيرف ده source of headache, لانه هو very sensitive nerve, وساعات ما تفهمش من الانجري اصلا ولا من السيرجري. يعني الهايبر sensitivity والpain around this area is common. What's key for this successful extensile exposure in انت to reflect this L-shaped flap as one piece. After the skin, you go deep straight away to the bone, to the periosteum actually, and reflect this thick flap, the skin flap, with all the soft tissue, with including the sural nerve and the peroneal tendon, all the ways, work your way all the way لحد ما تلاقي الفيبula. It's a sharp dissection all the way on the lateral wall of the calcaneus, and reflect this as a thick one flap. Once you reach the lateral malleolus or the fibula, you subtalar joint capsule is just below the fibular tip, okay, and anterior. If you open the capsule, you will see it straight away. If fracture scenario, it's very easy. You put these 2K wires, one in the fibula, one in the talus, and you bend them to retract the flap. كويس؟ ده الexposure. يبقى أنت كده on the lateral wall of the calcaneus. ساعات lateral wall دي بتكون already blown out بالfracture, وساعات بتكون intact. It depends on the fracture طبعا. You can remove it بالمنظر زي ما شايفين في الصورة اللي جنبك دي. طبعا every case is individual. يعني we cannot make this as one approach, one way or another. It depends very much on how many fragments and your plan how you are going to reduce these fragments together. ففي العادي في أغلب الحالات لو تخيلنا إن هم 3 fragments, اللاترال fragment اللي ناحيتك دي اللي هي البوسترولاترال fragment اللي هي الجوينت fragment, البودي ده ممكن يكون fragment, والميديال fragment اللي انت مش شايفها. كويس؟ في الحالات دي بتحط البيج ستايمن بين او شانز سكرو او اكس فيكس whatever you like, بس انا بحط دايما either a big key wire او ساعات بحط ديستراكتور. يعني ايه ديستراكتور؟ في حاجه اسمها الهنترن ديستراكتور, ومعظم السيتس بتاعت الفوت اند انكل دلوقتي فيها ديستراكتورز. You can insert one pin هنا في البوستير في الهيل, one pin anywhere usually في التالس, and put your distractor and distract. This distraction does what? Does multiple things. This impact the fracture. Okay, it's much easier to reduce. Makes it easier to visualize the subtalar joint facet. Restore the height of the calcaneus, and restore sometimes the
alignment of the calcaneus as well. Sometimes if you put one pin like in this line and the other pin about 20 degrees angle like that, when you put the distractor on, you bring this heel, you bring this one here to the other one there, become parallel, and this parallelism bring the varus heel into the neutral or slightly valgus position. So you can use it in a different way. You can use this Steinman pin as a joystick. You can put a distractor on, and this is what I prefer. Or you can, if you don't need that, you don't have to. لو انت عندك simple depression وبس هتفريز الارتيكولار سيرفيس وخلصنا على كده، ما انتش محتاج كل الفيلم ده. اوكي. بعد كده الموست كومن ابروتش ان انت تريديوس البودي فراجمنت دي للكونستنت فراجمنت. دايما بتبقى في شورتنج وميدياليزيشن او varus malalignment of this fragment into there. فبتpull it down and into valgus. وهنا بتيجي اهميه الهاريس فيو اللي احنا قلنا له قبل كده، ونشوف ازاي عملنا الريدكشن وحطينا البنز بتاعتنا. عاده بتعمل ريدكشن لدول وتفاير 2 كي وايرز كبار مثلا من الهيل into this fragment here, onto this medial fragment, عشان to restore a normal length and normal height of the calcaneus. بعد كده بتروح جاي لي الارتيكولار fragment, lift it up, وبتuse inferior talus as a template to your fragment. You push it up. قد تحتاج ان انت تحط تحتيها بون جرافت لو هي very big gap. في عندنا طبعا يعني بون جرافت available, small wedges كده ممكن تحطها، بس هو حتى الجرافتنج is not essential at all يعني. فانت you lift it up and reduce it, and you can easily see it, where you see it بالبرودن view اللي احنا شرحناه قبل كده برضه. Restoration of this fragment you can see it under the broaden view. وبعدين لو بتستعمل cannulated screws او عندك cannulated screws بتفاير couple of guide pins من هنا into the sustentaculum. اوكي. طيب السستنتاكولم فين؟ السستنتاكولم هنا anterior شويه للحته اللي احنا فيها دي، و slightly inferior. احنا قلنا السلوب ماشي لتحت شويه، فانت to aim you can feel it وتaim بالكي واير بتاعك ان هو يمشي من هنا. you aim for the sustentaculum. ممكن تحط one wire, 2 wires to keep this joint surface elevated in position. بعد كده انت خلصت the reduction. you verify your reduction under X-ray and then you decide what sort of plate you are going to use. At the time بتاعت روجر اتكنز كان دي الفاريشن اوف بليتس. دلوقتي حتى عندنا كل الكومبانيز عندها يعني كل انواع البليتس اللي ممكن تتخيلها. تحط البليتس وتثبتها، وعادة هم بيحبوا يقول لك 2 fragments في الانتيريور، 2 fragments under the joint surface, 2 screws sorry في الباك هنا. يعني بس هو يعني any combination of screws will do depending again on the shape and configuration of the fraction. يبقى اتكلمنا عن lateral exposure. ايه precautions ان انت الفلاب has to be one flap, peristal flap all the way لحد الفيبula lateral malleolus, couple of KYs to reflect this flap. وبعدين هيكون عندك plan للreduction to positive fragment into the constant fragments. Reduce first and put your K wires to restore the calcaneal height and length and width by the way. وبعدين بعد كده joint fragment أو fragments to reduce it back in position. Pack it with one graft to keep it in position if you like. We supported by K wires. Then verify or ensure that your reduction is satisfactory. Then do your definitive fixation. خلصت انت كده، برافو عليك، عدى عليك 2-3 في العمليه، ممتاز جدا. باقي بقى تقفل الجرح. تقفيل الجرح ده مهم ليه؟ لانه هو مش تقفيل عادي، او مش بلاش نقول مش تقفيل عادي، يعني لازم تقفله بالمنظر اللي احنا شايفينه كده، يعني from peripheral to central part.
يعني الغرزه دي وبعدين دي وبعدين دي وبعدين دي، يعني بالتدريج كده لحد ما توصل هنا للايبكس بتاعه. they recommend الجوفر ستيتش، ما اعرفش تعرفوه ولا لا، اللي هو زي ماتريس ستيتش بيطلع من السب كوتينيوس او سب كوتيكولار الناحيه الثانيه، وبنحط سمول درين عشان لو في اي بلاد كولكشن كمان. بعد كده تحط الزبون بتاعك في ويل بادد سبلنت بالمنظر دهوت، وكان الله بالسر عليم. خلصنا كده العمليه، ممتاز جدا. العيان بيروح على العنبر، elevation، بين كيلرز. احنا بنستعمل انتي بايوتكس يعني وان شوت اونلي. طبعا ممكن لو انت شايف ان انت تستعمل اكتر يعني سب تو يو، بس هنا الميكروبيولوجي ديبارتمنت هو اللي بيحدد نستعمل انتي بايوتيك قد ايه، فحتى لو كتبت انا زياده مش هيدوله. السوتشرز عاده ما بنشيلهاش عند اسبوعين، على بنشيلها انا بشيلها ما بين 17 ل 21 يوم على حسب سن العيان والكيس والبروزنج يعني بوجه عام. بنتاخر شويه، وبعد ما بنشيل الغرز بحطه فيه يا اما بوت يا اما كاست تاني، لو انا شايف ان هو احسن يكون في كاست العيان مش ريلايبل، او العيان البوت يعني مش مريح بالنسبه له whatever. كلهم has to be non-weight bearing for 8 to 12 weeks not 6. انا عارف ان يعني اغلبنا بيمشي ب 6 weeks، بس الكالكينياس بتحتاج more 8 to 12 weeks on average. خلاص، ده باختصار هو الاكستنسايل ابروتش واللاترال بليتنج اوف ذا calcaneus، وده كان more or less the standard surgical technique in the period، يعني من ساعة ما طلع في أوائل التسعينات لحد قريب أوي، يعني لحد قريب كان هو ده الستاندرد تريتمنت اللي ما حدش مختلف عليه يعني كتير. ايه اللي غير الكلام ده، وايه اللي خلى الستاندرد تريتمنت ده شويه ما يبقاش ستاندرد؟ مستر باكلي او دكتور باكلي. ريتشارد باكلي ده دكتور كنديان، وفي كندا عندهم حاجه لطيفه جدا، ان هم عندهم طبعا هم زي انجلترا عندهم ناشونال هيلث سيرفيس، يعني كل العيان بتعالج في الحكومه، والحكومه ما بتحبش تصرف فلوس. يعني هنا ممكن يجي انا دكتور عاطف لما اقدم لي انا بحب اعمل انكل ريبليسمنت وخلافه، يجي الحكومه تقول لك او اداره المستشفى تقول لك انت بتعمل انكل ريبليسمنت، ماله الانكل فيوجن؟ انكل فيوجن يعني مسمارين وثمنهم 100 جنيه استرليني مثلا، الانكل ريبليسمنت ده ب 3000 جنيه استرليني. طب ايه اللي يخليك تعمل؟ ما الفيوجن كويسه. unless you have good reasons او good scientific evidence to support your surgery، ممكن جدا يقول لك لا ما تعملش، عادي جدا يعني. او انت بتستعمل ليه مثلا الانسيمنتد هيب ده، ماله مثلا الاكسترا هيب او التشارلي هيب، او في عندك اي ايفيدنس تقول ان الاكسترا الانسيمنتد هيب ده ابو 2000 جنيه مثلا احسن من ابو 200 جنيه؟ لو انت ما عندكش evidence you cannot use it. It's as simple as that. فباختصار ريتشارد باكلي او ريك باكلي published a very important paper، والبيبر دي تقريبا shaped our practice in foot and ankle surgery or calcaneal fracture management for couple of decades، او لحد دلوقتي، او يمكن على الاقل ال 20 سنه اللي فاتوا. البيبر دي هي كانت الاكبر من نوعها لانها included 471 calcaneal fractures، وpublished في Journal of Bone and Joint in 2002. ودي كانت prospective randomized controlled trial multi-center trial على operative versus non-operative management of calcaneal fracture. The outcome or conclusion of this paper was very simple. Without stratification of groups، قبل ما نعرف العينين دول مين يعني باختصار، the results after non-operative care of displaced intra-articular fracture were equivalent to those after operative care. يعني باختصار الاوبراتيف تريتمنت ده ما حسنش الوضع ولا حاجه. يعني الريزلتس were equivalent to those of non-operative treatment بكل مشاكل النون اوبراتيف اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده. However,
after unmasking of the data لما عرفنا مين اللي اتحسن او مين اللي اتحسن بالسيرجي ومين اللي ما اتحسنش، قدرنا نعرف ان في ناس معينه ما اتحسنتش زي مثلا الوركر كومبنسيشن جروب، وقدرنا نعرف جروبس من الناس ممكن السيرجي تكون فيها افضل من ناس. زي مين؟ يعني الريزلتس اوف سيرجي كانت بوجه عام افضل في الستات، مع ان مفيش حاجه ابدا افضل في الستات، بس هم محظوظين في دنيا الكالكينيس. اولا عندهم مش كتير، ثانيا الريزلتس عندهم احسن. كانت احسن كمان في اليونج ايج، البون كواليتي يمكن الاماونت اوف كومينيوشن كانت اقل. كانت بالتاكيد افضل في الناس اللي عندها sedentary jobs، الناس اللي هي مش يعني physically active قوي. كانت افضل لو البولر انجل كانت 14 degrees or more، يعني below 14 ابتدت تبقى الريزلتس مش كويسه قوي. وكانت افضل طبعا في الناس اللي اتعملت لهم good surgery with good reduction of the articular stiffness. يبقى لو احنا عملنا السيرجري دي كويس بوجه عام، وكانت في young patient، وكان في sedentary job، وكان البولر انجل مش ديبريسد قوي، ممكن الريزلتس تبقى احسن. وطبعا ريتشارد باكلي برضو اضاف من الكونكلوجن بتاعه انه هو ان هي cheaper than non-operative treatment. وطبعا ده موضوع مهم لهم في كندا وهنا في انجلترا، زي ما قلنا قبل كده موضوع الكوست ده مهم جدا. بس ازاي تشيبر مع ان انا بستعمل امبلانت etc. البيريود اوتسايد ورك والسيك ليف والكلام الفاضي ده يعني كان اقل. جميل جدا. بناء على هذه البيبر ابتدت توضح شويه معالم ايه هي الريلاتيف كونترا انديكيشنز تو calcaneal surgery، وايه هي الجود انديكيشنز. زي ما قلنا الجود انديكيشنز في اليونج، في الفيميل ليس ذان 50، في النون سموكرز، في الاكتيف، في الساندرز 2 and 3 مش 4. وبانت برضو ملامح الريلاتيف كونترا انديكيشن بوضوح: diabetes، diabetic patients، الفاسكولار انسفيشن، السموكرز طبعا الكومبليكيشنز فيهم كانت هاي، السيفير سوفت تيشو انجري، الالدرلي، نيوباثيك، النون كومبلاينت. طبعا هو ما حطش مرتضى منصور، بس هو في الكومبليكيشن عشان ما تنسوش بس، واخدين بالكم. الجود انديكيشنز والكونترا انديكيشنز دول بقوا مور سوليد افتر ريتشارد باكلي's paper in 2020، ودول اللي كنا احنا دايما نقولهم يعني في الاسئله، في سواء في الامتحانات او في الميتنجز او الى اخره. وطلعت بعد كده بيبرز كتير تسبورت تقريبا نفس هذا الكلام بوجه عام. كويس. بقيت حقيقه تنغص على السيرجنز حياتهم شويه. ايه هي؟ ان برضو بالرغم من السيرجي والكلام الحلو اللي احنا قلناه قبل كده، ان هي ما هياش easy surgery. It's a difficult surgery. The learning curve takes a long time. وما زال في high complication rate, especially wound, apical necrosis and infection that can be disastrous. الثلاث حاجات دول خلوا بعض الناس مش مقتنعين ان هو ده البيست تريتمنت ولا حاجه، وان احنا بنقول بس ان هو البيست تريتمنت، بس هو مش بيست ولا زفت. جه هذا الشخص المبتسم في الصورة ده اسمه بروفيسور ديميان جريفن، بروفيسور اوف اورثوبيديك سيرجري، وهو مش فوت اند انكل سيرجري بالمناسبة. في 2014 وتحديدا جولاي 2014 published a very important paper that changed the practice here in the UK to some extent. البيبر دي اتنشرت في الجورنال اوف بون اند جوينت جورنال، وده مش اي بيبرز بتتنشر، ده زي ايه جورنال الحكومه كده. البي ام جي ده زي جورنال الحكومه اللي بتتنشر فيه، يعني البيبرز بتنشر فيه يقولوها في نشره الاخبار وحاجات زي كده. يعني الترايل دي او الاستادي دي كان اسمها الهيل، الناشونال هيل فراكشر ترايل. الناشونال هيل فراكشر ترايل دي باختصار a national trial. يعني ايه ناشونال؟ يعني مالتي سنتر في عموم اليو كي comparing الاوبراتيف versus non-operative again. Same like what Richard Buckley did in Canada in 2002، بس هنا في اليو كي. كويس؟ جمع هو حوالي، وبس هو حددها اكتر في العيانين اللي هم young
اللي هم اكتف، اللي هم ساندرز 2 مثلا يعني في simple fractures، و3 يعني مثلا ايه اللي هي simple برضه relatively straightforward fracture، اللي هم العيانين اللي انت بتقول دول لازم نعمل لهم internal fixation باختصار. فحصر الجروبس في المجموعه اللي هي straightforward دي، وعملوا هذه الراندمايزد كنترولد ترايل وببلش في جورنال اوف بون اند جوينت في جولاي 2014. الاوتكم اوف ذيس ستادي واز فيري كلير زي ما احنا بنقرا كده في هنا، ان الاوبراتيف تريتمنت compared with non-operative care showed no symptomatic or functional advantage over 2 years in patients with typical displaced intra-articular fracture of the calcaneus. And the risk of complication was higher after surgery. مش بس ان الريزلتس مش احسن، كمان الكومبليكيشنز والrisk of complications were higher. The second conclusion in based on these findings, operative treatment by open reduction and internal fixation is not recommended for these fractures. البيبر دي اتعرض في البوفس اللي هو البريتش فود اند انكل سوسايتي في سنتها، وانا كنت حاضر في الميتنج دي، ووزعوا علينا زي كويشنير كده كل اللي قاعدين الاول، وكانت لسه ما اتنشرتش يعني في السنه اللي قبليها، وبس مثلا الفراكشر ساندرز 2 ساندرز 3 in 25 years old active footballer what's your preferred treatment etc. وطبعا 99% من السيرفي اللي اتعمل قبل المحاضره قال ان احنا نعمل اوبن ريدكشن انترنال فيكسيشن. وازاي نعمل انترنال فيكسيشن؟ بالاكستنسايل لاترال ابروش، لان هو تقريبا او the most commonly used approach at the time. والستاندرد او الديفولت تكنيك اللي انا شرحته من شويه. بعد كده جه ديميان جريفن نفسه وعرض البيبر بتاعته والاوتكم بتاع this paper which has been really shocking لكل الاودينس. وطلع منه بعد كده بالريكومنديشن ان احنا مش لازم نعمل ابدا internal fixation of the calcaneus through that approach. وان ده the wrong treatment. طيب اذا كان ده wrong treatment ايه الكوريكت treatment؟ نرجع تاني مرجوعنا، احنا يعني surgeons، احنا بنحب نفكس الفراكشرز. nothing heal without steel. هنعمل ايه طيب؟ دي ستادي لطيفه جدا اتعملت 12 من سنه واحده بس في الجي بي جي اس، بتقيس تاثير البيبر بتاعت الناشونال هيل فراكشر ترايل دي على الاورثوبيديك سيرجنز هنا في اليو كي، الفوت اند انكل سيرجن. وزي ما انتم شايفين كده ان الستادي هاف شون ان الحقيقه الناس ما قلتش تعمل سيرجري ولا حاجه، بالعكس النمبر اوف سيرجري may slightly increased even after this. However, there has been a shift or a change of practice from the extensile lateral approach to other minimally invasive approaches. Other minimally invasive approaches أو other approaches. يعني باختصار إن الاكستنسايل lateral approach ده صحيح هو بيعمل good exposure، صحيح أنا بقدر أشوف يعني كل اللاترال كالكينيوس واقدر احط البليت بتاعتي بالراحه واقدر اعمل يعني ريدكشن الى حد كبير يعني وانا شايف، الا انه السكن نكروزس والكومبليكيشنز والبين والسورال نيرف انجري وكل المشاكل دي is pretty high and pretty common، ودي بتاثر على what we call the functional outcome. Patients دول are not happy، عندهم pain، عندهم limping برضه، they are not satisfied. And يعني what is the point if the patient will continue to have pain, if he's going to still have difficulty walking, difficulty to ensure wear, have paresthesia of the skin on the lateral aspect, may get infection in the wound. كل العك ده is it worth it? It's a difficult surgery. وهنا طبعا العيانين بيشتكوا. خلي بالك يعني كمان هنا من أحد الحاجات اللي good about the National Health Service إن أنت يعني بتابلاي الساينس بس، لان انت مالكش مصلحه ابدا تعمل للمريض حاجه وبعدين لو المريض ده حصل له مشكله واشتكاك وفي ناشونال هيل ستادي بتقول ان التريتمنت ده از نوت جود اند نوت ريكومندد، طب انت عملته ليه؟ انت يعني
عكننت عليا ليه، بوظت حياتي ليه، خلتني يجي لي انفكشن ليه. كل الحاجات دي you will not be able to defend. ف you need to be careful. كويس؟ بس ما زال يعني طيب التريتمنت ده is not good. ايه بقى المينيمال انفيزيف تكنيكس دي اللي طلعت؟ طيب ده يمكن اخر جزء من المحاضره، وانا عارف ان انا طولت عليكم ودوشتكم شويتين ثلاثه، بس احنا قربنا نخلص خلاص. هم باختصار 3-4 حاجات اللي هم الساينس تارسي ابروتش، البيركوتينيوس فيكسيشن واحنا اتكلمنا عنها بريفلي في الاسكس لوبرستي، وهي ما تفرقش كتير عن يعني الاسكس لوبرستي تكنيك، الكالكينيال نيلز، والارثروسكوبيك اسيستد سيرجري، والرينج فيكسيتورز. ويمكن انتوا في مصر عندكم خبره في دي، انا شخصيا ما عنديش فيها خبره. هي دي الحاجات اللي طلعت في اخر 6-7 سنين، وابتدت الى حد كبير تسيطر على المانجمنت اوف calcaneal fractures as we speak. لسه في ناس بتعمل الاكستنسال لاترال ابروتش هنا في اليو كي، منهم واحد زميل ليا بيشتغل معايا ستيل، يعني هو يعني prefer this approach، وستيل بيجيله كل الكومبليكيشن، بس ستيل بيعمله برضه، هو مقتنع بيه. بس انا الى حد كبير بطلته، يعني يعني unless يعني لان هو حتى لو انت بتعمل sinus tarsi approach you cannot extend it to be extensile lateral. فيعني very rarely ان انا بعمله دلوقتي، يمكن بقالي 2-3 ما عملتوش. طيب بعمل ايه؟ عفوا معلش، احنا قلنا دي المينيمال انفيزيف ابروتشز، الساينس تارسي، البيركوتينيوس. البيركوتينيوس زي ما قلنا قبل كده ببساطه شديده بيركوتينيوس يعني بتحط كي وايرز في الفراجمنتس، وعندك ايمرجنس، فبتحاول تمانيبيوليت الفراجمنتس دي somehow. بتستعمل الكي وايرز بتاعتك از جوي ستيك، تراي تو مانيبيوليت، بتعملها ايرلي طبعا قبل ما الفراكشر ده يبتدي يعني يبقى solidly هيل، ما بتستناش 3 أسابيع و4 أسابيع زي الاول. ودي احيانا ميزه طبعا، لان انت بتتدخل بسرعه وبتخلص المريض بسرعه. قدر المستطاع بتحاول تريستور الكالكينيال هايت، الكالكينيال ويدث، البولار انجل، and fire some percutaneous screws. هي دي باختصار البيركوتينيوس فيكسيشن. very successful في الكالكينيال tongue type fractures، بس في joint depression type fractures ما هياش سهله قوي كده. ساعات ممكن تعمل ميني انسيجن، وعشان يعني تحط مثلا something to push the fragment أو to restore the alignment، حاجات بالمنظر ده، بس small step incision بس to introduce some of the tools in order to manipulate this fracture to the best possible anatomical configuration, then fix it somehow. Okay. Elizarov, as I said, أنا ما عنديش خبرة فيه قوي، بس it is one of the minimally invasive technique. بيعتمد على الاندايركت ريدكشن، نفس الكلام اللي قلناه في المينيمال انفيزيف فيكسيشن، وبيحتاج ناس سبيشالز في الرينج فيكسيتورز والحاجات اللي زي كده. والمين ادفانتج طبعا انه ممكن تستعمل في الاوبن انجريز وتالاو immediate weight bearing. ثالث حاجه الارثروسكوبيك اسيستد سيرجري. في اخر 5 سنين 6 سنين بقى في a number of papers على this technique. انا جربته مره واحده، الحقيقه هو يعني very fiddly، تلاقي نفسك يعني ميه، ويعني it's not easy at all. وهو في الاخر هو يعني بيأيد الارثروسكوبي، بس بيخليك تشوف احسن من الاكس راي شويه لو عرفت تشوف. يعني طبعا ممكن ما تشوفش حاجه خالص، بليدنج ويعني ممكن تبقى الدنيا ميسي وما تقدرش تشوف حاجه، بس يعني هو الى حد ما الارثروسكوب مش هيعمل حاجه، يعني مش هيعمل ريدكشن. الارثروسكوب بس يخليك تفيجواليز يور ريدكشن better than the X-ray. ومع ان انا يعني الحمد لله انا مش بشكو في نفس الحاجه، بس انا عندي خبره كويسه قوي في الارثروسكوبي والسبتيلر ارثروسكوبي، وبعمل كل الفيوجن بتاعت الانكل والهايند فوت arthroscopically، بس still find the use of arthroscopic assisted in calcaneal fracture is not that easy. بس it is a minimally invasive method and it can help. Okay. The sinus tarsi approach, ده my preferred approach as we speak. وبيتعمل ازاي؟ بيتعمل incision
بعيد عن الاريا اللي فيها poor blood supply اتكلمنا عنها قبل كده. landmarks your lateral malleolus and the fourth metatarsal or base of the fourth metatarsal, and the line running between the tip of the lateral malleolus joining all the way to the end of the fourth ray. Okay, this is the line. ممكن تستعمل اللاين كله او حتى صغيره او حتى كبيره depending انت عايز تعمل ايه. It gives you a very good exposure لل posterior facet of the calcaneus، وبتقدر تعمل لها reduction بسهوله جدا، يعني مش بسهوله جدا بس يعني الى حد كبير بتقدر تحط اي حاجه تحتيها وتelevated وتقدر تعمل لها reduction good. طيب ايه اللي مش جود؟ ايه اللي bad about it؟ الباد about it هو باقي الفراجمنتس، يعني الميديال فراجمنت، التيبروستيف فراجمنت، كل الفراجمنتس دي صعب الريدكشن بتاعها وصعب الفيجواليزيشن بتاعها او ما تشوفهاش اصلا، يعني كله اندر اكس راي. بس ممكن تقول ان هو يعني لو البودي فراجمنت شويه ديسبليست مش مهم قوي، اهم حاجه الارتيكولار سيرفيس كده يعني ماشي، يعني ده اكسبتبل. وطبعا في دلوقتي بليتس كتيره جدا، كل الشركات تقريبا عندها ساينس تارسي كالكينيال بليت، والبليتس دي كلها لوكينج بليتس وليها زي تمبليت بيبقى من بره الجلد، يعني السكروز دي يعني you don't cut the skin here. السكروز دول في تمبليت من بره بتعمل ستاب انسيجن وتدخل السكروز دول من ستاب انسيجنز في الخارج عشان تديك المنظر اللطيف ده. It's a very good option في Sanders 2 fractures وفي العيانين الصغيرين، والحقيقة الكومبليكيشنز ريت بتاعته compared مع الاكستنسال lateral approach is much better. ما فيش يعني كل ال wound adhesions wound complications دي تقريبا doesn't exist، بس it's not without complications of course. طبعا في الحتة دي superficial peroneal nerve ممكن يبقى at risk. As I said, you may not be able to achieve perfect reduction as you wish. وحاجات زي كده. كمان البيركوتينيوس سكرو فيكسيشن هنا ممكن جدا one of these steps يبقى فوق السورال نيرف، يبقى فوق البيرونيال تندون، لان انت ما انتش شايف قوي ممكن يحصل irritation للتندون او للنيرف من السكروز او من البورتال بتاع السكروز، فكل دي complications. بس بوجه عام it's a simple technique. It is not the perfect technique but you can try it and it works. Okay. The other thing that it works as well in my hands وده أنا ابتديته من حوالي سنتين ثلاثة هو الكالكينيال nails. بستعمل حاجة اسمها calcaneal وده اختراع لطيف جدا و relatively easy. وده شكل النيل بالمنظر ده كده، والنيل بيخش ده النيل ده بيبقى الدايمتر بتاعه حوالي 10 ملم، في 10 وأظن 11 و 12. الأول بتعمل زي يعني زي الناس بتوع الاي سي ال بتاخد بون بلوك جرافت. اول خطوه في العمليه بتحط العيان طبعا لاترال نفس البوزيشن بتاع الاكستنسال لاترال ابروتش والايمج انتسفاير اتسترا، بتعمل ستاب انسيجن على الهيل هنا كويس، وبعدين بتintroduce طبعا بتبقى عارف من السي تي سكان وكل البري اوبرتيف بلاننج this articular fragment where about it. وزي ما قلنا هي دايما posterolateral بتaim بالكي واير بتاعك او الجايد واير into this fragment كويس، وبعدين بتحط الديستراكتور اللي هو ديستراكتور لطيف جدا، one pin في التيوبروسيتي one pin في التيلس، والديستراكت to open السبتيلر جوم. تشوف ده under x-ray، ودايما بنعمله early برضه، ما نستناش لحد ما يحصل ان الفراكشر ده يعني يبقى solid ويعني difficult reduction. بعد كده بتشيل بون تانل من هنا كده، بيطلع لك بون في يعني زي ريمر كده، بتشيل بيه هذا البون بلوك، وبيبقى عندك 10 ملم تانل يوصلك للفراجمنت دي. Then there are some يعني nice instruments you can introduce it inside this tunnel to push this fragment up. Okay, under X-ray guidance you push it up until it's reduced. بعد ما بتبقى reduced بتحط النيل easy peasy lemon squeeze. يعني ده منظر مثلا، ده عيان كان جالي، ده يعني عيان بتاعي انا
تقريبا من سنتين العمليه دي. وزي ما شايفين جوينت ديبريشن فراكشر. طبعا في سي تي، بس انا مش عايز اطول عليك. وهو ساندرز 2 اعتقد، وكان اظن ان هو حاجه بنسميها هنا ويندو كلينر. ويندو كلينر ده بيجي ينظف الويندوز، عنده بتاع كده بيقعد يمسح الويندوز بتاعه، وبيطلعوا سلالم برضه حاجات زي كده. وقع من على السلم وجاله، وراجل كان لطيف. المهم يعني ده الكسر، وده الانتراوبرتيف. الفراجمنت ريديوست والنيل ان بوزيشن، والسبتيلر جوينت هنا لطيفه جدا وريديوست. وده الاكزيال زي ما قلت لكم، الميديال يمكن شويه، بس ما هوش في فيروس فالجس قوي ولا حاجه. والسبتيلر جوينت لو تقدر تبص عليها هنا برضو يعني مش بطاله. بس للاسف الراجل ده ما تحسنش برضو، وفضل عنده بين. وفي الاخر رسي ان احنا نعمل له سبتيلر ارثروديسيس بالمنظر ده. والظريف ان النيلز ده في منه طويل بيخش، ممكن تكمل بيه على السبتيلر جوينت وتفيكس ات in this way. ودي اخر صورة لي يمكن من شهر تقريبا، وفيوزد وبقى كويس جدا وبقى مبسوط. ودي اخر صورة لي بقى بعد ما رجع يلعب تاني، ويعني بقى اخر حلاوة. ده باختصار كل اللي أنا عايز أقوله عن الكالكينيال fractures النهاردة. طولت عليكم وسهرتكم. It's a high energy fracture. There is always a risk for long-term morbidity. ولازم تبقى honest مع البيشنتس وتقول له على هذا الكلام من أول يوم. The complication of surgery is still high, but we're still trying. The open reduction internal fixation is good لو complications can be avoided. We individualize your treatment to the patients. يعني select your patients. مش يعني مش كل الحالات لازم تتعالج بنفس الطريقة. وما زلنا في احتياج لمور تكنيكس ومور ستاديز عشان نوصل للأوبتيمم تريتمنت of calcaneus fractures. بختم بقى بهذه المقولة اللي أنا مش عارف مين صاحبها، اللي هي بتقول good judgments comes from experience, however experience comes from bad judgments. ساعات لازم نعمل mistakes ولازم نغلط كتير عشان نوصل للoptimum أو الجود experience. هو ده حال الدنيا. وآسف تاني مرة إن أنا كنت طولت عليكم، وشكرا جزيلا. شكرا لحضرتك دكتور أشرف، متعتنا. ويعني الناس واضح ما شاء الله مستمتعة وسهرانة معانا. عارف هنا في مصر الساعة 1:30 تقريبا دلوقتي. بس تقريبا الجراحين في مصر يعني بيحبوا السهر، حتى يعني باين من العدد الحاضر ما شاء الله. احنا هنعلنه على حضراتكم بعد المحاضرة في خلال دقائق على الفيسبوك العدد الحقيقي اللي حاضر يعني. الدكتور أشرف حقيقي النهارده يعني رغم ان احنا في الموضوع بنقول عليه موضوع رخم في مصر، هو رخم فعلا. حضرتك لا هو موضوع رخم حقيقة، مش هنضحك على بعض، لكن حضرتك خليته سهل وممتنع، لان حضرتك حكيته في صورة قصة لطيفة يعني. طيب الحمد لله، ان شاء الله بس تكون الناس انبسطت، او يعني يبقى لها مردود كويس ان شاء الله. رسائل الشكر نازله على الفيس وعلى الزوم، بتشكر حضرتك وبتثني على المحاضره يعني. وانا بس كان يعني حضرتك كمان يعني اديت تكات جانبيه كده، يعني كنت بتقصد طبعا عارف تعاكس دكتور عاطف، لكن لكن يعني انا يحضرني هنا كان في احد الزملاء قعد عمره 25 سنه في انجلترا، ولما سالته يعني انت استفدت ايه من شغلك في انجلترا؟ قال لي how to select your patient. فانت حضرتك عملت ستريس على النقطه ديت، ازاي تختار المريض بتاعك، وانا عارف ان انت كنت يعني في وسط الشغل في وسط الكلام بتحاول تلفت نظرنا لحاجات جانبيه، وعلى فكره دي حاجات اساسيه في شغلنا المفروض يعني. ده حقيقي. برضك لغايه كده برضك انا بتكلم شويه لغايه ما الدكتور عاطف يجهز المناقشه والاسئله. في معلش زميلنا الدكتور علي احمد، انا مش عارف من مصر ولا من انهي دوله الحقيقه، بيبعت لحضرتك بيقول لك بالنسبه لاسكس لوبرستي، هو اسمه بيتر جوردن او بيتر جوردن اسكس لوبرستي، وهو انجليزي والله. بس مش اسمي هو اسكس، دي ممكن تمشي انجليزي، بس لوبروستي ده في اصول بقى يعني اوروبيه شرقيه ولا حاجه، ممكن مخلط زينا كده.
يا جماعه لو سمحتوا الاسئله على الكيو اند اي على الشات من فضلكم، من فضلكم اكتبوا لي على الشات الموضوع اللي انتوا حابينه في الجروب بتاع الفوت اند انكل. طبعا سواء استاذ دكتور اشرف نجيب، سواء دكتور محمد مختار، سواء دكتور اسامه الشاذلي، الموضوع اللي انتوا حابينه نجهزه الشهر الجاي في الفوت اند انكل، عشان برضك فرصه واحنا معانا الدكتور اشرف، يعني ربما يكون لنا الحظ ان هو اللي يحضره يعني. فعلى الشات دوت، على الاقتراحات بتاعتكم على الشات، لكن على الكيو اند اي في واحد قال لي انكل ارثروسكوبي على طول اهو ما بستناش. لكن على الكيو اند اي الاسئله طبعا يعني. اتفضل يا دكتور عاطف، منتظرين الحوار الممتع مع الدكتور اشرف، اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا كالعاده لم يخذلني دكتور اشرف نجيب بجد. يعني احنا سمعنا محاضرات كتير عن الكالكينيال فراكشرز، قد ايه كانت رتيبه، قد ايه كان كلام معظمه نظري ما فيهوش خبرات ناس اشتغلت. لكن المحاضره النهارده فعلا كانت بتجمع يعني كل المعلومات اللي احنا عايزينها، بتجمعها مع خبرات سنين قضاها الدكتور اشرف نجيب وتركات. احنا كنا برضو، انا واحد من الناس من الفوت اند انكل سيرجنز، انا شخصيا استفدت النهارده من حاجات كتيره قالها الدكتور اشرف، فبشكره جدا جدا جدا، وربنا يجازيه خير عن الوقت والمجهود اللي عمله. انا عارف برضو قاعد يحضر في المحاضره دي فتره واحنا زنقناه. محدش عارفاته بس احنا زنقناه فعلا. يا سعد معلش بس يعني رساله برضك، حابب الدكتور وليد هيكل بيه منورنا على الفيس وبيمسي على الدكتور اشرف على الدكتور عاطف وبيقول لكم منورين يعني. هو اللي بيشرفنا دايما وليد، ربنا يخليه. بقول لك يا اشرف، انا طبعا كنت مجهز لك شويه اسئله كده مجعلصه كتير، بس للاسف انت في محاضرتك يعني غطيت تقريبا 90% من الاسئله. بس انا الى ان تتجمع شويه اسئله من زملائنا عايز اسالك على كذا حاجه. بالنسبه للسب تيلر ارثروديز، في خلاف او في كونتروفيرسي، هل نعمله برايمري على هذا الوضع الكسر اللي كومينيوتد اللي ما فيهوش هايت ويلي، ولا نعمله ديليد بعد ما يكون اوريدي فيه بقى فيه بون ستوك، بقينا عرفنا الديفورميتي واضحه ايه عشان نيجي نصلحها برضو واحنا بنعمل الارثروديزز؟ لان برضو كثير من الزملاء فاكرين ان الارثروديزز ان احنا هنقشر الكارتليج وهنعمل فيوجن. ده اعتقد بيدي باد ريزلتس. انا لازم ابص على الديفورميتي اللي في الكالكينياس، هل في شورتنينج، هل في وايدنينج، هل وات ايفر الديفورميتي، واي هاف تو كوركت ات بيفور ارثروديز. فانت من انصار في الكوميونيوتد وتايب 4 ساندرز، من انصار انك تعمل برايمري ارثروديزز، ولا يو هاف تو ويت اند دو ات ديليد ليتر اون؟ انا هقول لك اللي انا كنت بعمله زمان. انا كنت بكونسنت، انت عارف احنا بنعمل كونسنت للمريض قبل ما يخش. كل العيانين بتوع الساندرز 3 and 4 دول انا بكونسنت them for possible fusion، وكنت بقول لهم انا هدخل ساعات الاكس رايز والسي تي والحاجات دي ما تكونش enough، و very commonly I may not be able to يعني do a good fixation, and if I feel like I won't be able to do it I will proceed for arthrodesis. كنت بعمل كده فعلا، و يعني ما اقدرش اقول ان الريزلتس كانت فانتاستيك، لان في الاكيوت دايما انت you run the risk of wound complication, soft tissue injury and this kind of stuff. okay. however برضو في الكرونيك لو انت عندك very severe deformity من الاول، very collapse of the calcaneus و blown out lateral cortex، و by the time it will heal it will be a very difficult reconstruction، برضو ده concern، صح ولا لا؟ بس in my experience this is probably a better approach. انا شخصيا دلوقتي بويت وما ما بعملش الانترنال فيكسيشن ستريت اواي، لان انا بشوف ان الكومبليكيشنز في الحالتين difficult،
السيرجري سواء هي اكيوت او انا بعملها ليت. على الاقل في الليت انا ببقى عارف اكتر، او اقدر احدد اكتر. انا عارف الى حد كبير السيتويشن ايه. عامل 3 دي سي تي، هحتاج ويدج شكله كذا، هجيبه محضره وموجود عندي على الاوبريتنج تيبل. الفيكسيشن بتاعتي هتكون شكلها كذا. العيان بيكون طبعا مشتكي وطالع مساليف اهله، فاصلا بيبقى جريتفول ان انت تعملها له. غير العيان اللي واقع امبارح وفاكر نفسه هيروح يلعب كوره بكره الصبح. اي حاجه هتعملها له مش هيبقى هابي. يعني العيان بتاع الاكيوت تروما ده عيان مقرف، لان هو كان ماشي طبيعي، كان بيجري وبعدين وقع، او كان بيشتغل وبعدين وقع، مش متخيل ان هو الوقعه دي. وبعدين ناس كتير يقول لك ده يعني انكل فراكشر، يعني انا جاري جاله انكل فراكشر وخف وبقى زي الفل، اشمعنى انا؟ يعني فاهم؟ يعني ان انت يعني يا عم ده بيرون فراكشر منيل ب 60 نيل، مش انكل يعني هو كله انكل يعني. انا بلاقي ان العيانين اللي هم الكرونيك، اللي عندهم كرونيك بين وكرونيك ديسابيليتي، بيبقوا مور ابريشيتيف للي انت بتعمله، مور جريتفول. بيبقى عندي فرصه ان انا اعمل بلاننج احسن، ببقى عارف بالظبط انا داخل اعمل ايه. فانا من انصار حاليا، يعني من انصار الليت ريكونستراكشن rather than the acute one. عارف دي بتفكرني بايه او حاجه مماثله لما بيحصل فراكشر استابلم وكومينيوتد وعارفين انه هيبقى في ارثرايتس وهيحتاج توتال هيب. ففي ناس برضو بتقول لك ما تعملش برايمري توتال هيب دلوقتي، استنى لما يبقى في عندك بون ستوك يقدر ياخد او يستحمل الارثروبلاستي واعمله. استنى 6 شهور سنه وات ايفر. فيعني انا دايما في الكالكينيس بطبق هذه. لو انا ناوي اعمل ارثروديزيز ما بعملوش اكيوتلي ولا برايمري، بعمله ديلي. اشوف بقى في الاخر اعمل اسسمنت للكالكينياس، ايه اللي موجود وايه اللي انا محتاج اصلحه قبل ما اعمل ارثروديز. دي حاجه. طيب سؤال تاني، هل احتجت في بدون مره من قطع المرات كلامك، انا اه كان في نيتي يعني ان انا ازود سيكشن على المانجمنت اوف كومبليكيشنز اوف كالكينيال فراكشرز، لان ده كمان بنشوفه كتير جدا في الفوت. هناك العيان بقى اللي هو جاله سبتيلر ارثرايتس، عنده لاترال اكزيستوزس، عنده سبفيبولار امبنجمنت، عنده برونيال نيرف. اعتقد ده يبقى ممكن محاضره ممكن يا اشرف والله إنه نقولها يعني. يعني نجهز المانجمنت اوف نجهزها ونقولها كومبليكيشنز دي برضه اتس كومن ان اور يعني براكتس يعني. بالظبط. طيب سؤال تاني بالنسبه، هل انت احتجت في كل الكالكينيال فراكشرز اللي انت عملتها احتجت بون جرافت؟ استعملت، احنا عندنا اللي هو الالوجرافت، وفي الاوستيوسيت اللي هو زي اللي هو، عارف انت الاوستيوسيت عم بتستعمله ولا؟ اللي هو يعني زي فيلر كده بون سبستيتيوت. يمكن مره، بس هو في ستاديز have shown ان هو مش مهم. You don't need it. حتى لو عندك big gaps you don't need it. بس occasionally you need it بس to maintain the reduction او to hold it لحد ما تعمل fixation، لان في severe comminution زي التيبيال بلاتو مثلا، حاجات زي كده. ساعات انت بتحب تحط بس شويه كده بس تهولد الارتيكولار فراجمنت ان بوزيشن عشان تبقى ايه additional support لحد ما put the internal fixation. بس ان انت تحطه as يعني because it's indicated it is not needed. تمام. سؤال اخير او معلومه اخيره، الديستراكتور ده اكثر من رائع يعني. هو للاسف مش عندنا موجود، لكن انا شايف ان دوره مهم جدا جدا. indirect reduction باي ديستراكشن اعتقد بيحل مشاكل كتيره جدا، لان انت بتبقى مش عارف تعمل ديستراكشن ازاي، مش عارف لازم تاليفيت. تopen السبتيلر جوينتس، بس هي compressed وبتبقى impacted، ولما بتفتح انت بس الفتحه دي بس شويه كده تقدر تبوش بسهوله، تقدر يعني بيسهل الدنيا كتير جدا. تمام. عندكش الهنترمان؟ في هنترمان ديستراكتور؟ ما يعني انا ما البديل للاسف ليه ان انت تحط كي وايرز وحاجه زي لامينا سبريدر كبير يزقوا التو كي وايرز، بس طبعا يعني مش ايديال بصراحه. بالظبط بالظبط. بالنسبه لي انا تقريبا اسئلتي خلصت. هتبتدي يا اشرف تشوف عند الكيو اند ايه فوق عندك فين ده بقى؟ الاسئله عندك الكيو اند ايه. انا شايف لايف ريكوردنج دي واحده كده ما بقتش كيو اشوف. اند ايه في
طيب شوف طيب انا محتاج لو اقلع جاوب النضاره بس يلا عشان اقرا السؤال. براحتك يا حبيبي. في سؤال من ايمن صالح. For patients who manage conservatively with symptomatic malunion, how long we expect them to improve before secondary intervention? It depends on the severity of the injury, of course, but anything اشرف عايزين from... نسمع السؤال يا دكتور اشرف معلش. ما هو السؤال عايزين نسمع اهو السؤال معلش. اهو sorry, how to manipulate peroneal tendons. ده أول سؤال سأله أيمن صالح، وده بيقول عشان هو بيستعمل ال extensile lateral approach. البرونيال تندنز بالريتيناكولم بكل شيء بيبقوا one مع البروستيال فلاب كلهم ريفلكتد يعني dorsally ها وهيلد باي كي واير زي ما انا قلت. بحط كي واير في الفيبولا ده ريتراكتنج البرونيال تندن بكل السكين فلاب ده وراه، وكي واير تاني في التيلس، وممكن تحط كي واير ثالث في الكيوبويد كمان عشان تريتراكت كل السوفت تيشو ده بعيد. السؤال الثاني من anonymous attendee، يعني حد مش قال اسمه. For patients with we manage conservatively with symptomatic malunion, how long we expect them to improve before secondary intervention? أنا مش فاهم السؤال قوي، بس هو بيتهيألي مريض جاله عنده malunion وعنده pain أو symptomatic. لو الفراكشر ده مثلا بقاله 6 أسابيع أو 3 شهور ده مش وقت كافي. أنا على الأقل خليه 6 شهور مثلا. لو لسه عنده persistent pain، عنده ongoing symptoms, then you need to think about what you are going to do for him. ساعات الماليونيون ده كل اللي انت بتكون محتاجه في اللاترال وول مثلا سبفيبرال اكزيستوز، ممكن تعمل حاجه نسميها اكزيكتكتومي، يعني بتريموف الاكسس بون على اللاترال وول دي بالاوستيوتوم او بسو او باي حاجه. وممكن تعمل اوستيوتومي لو عنده سيفير فيروس اوف ذا هيل، ممكن تعمل اللي هو ديواير ويدج اوستيوتومي تريموف ويدج من اللاترال كالكينيوس وتكلوز ات عشان تكوركت بيه المال الاينمنت. لو هو سبتيلر ارثرايتس يبقى محتاج فيوجن على حسب ايه هي المين سورس اوف بين اللي عنده. السؤال الثاني: if we keep the patients non-weight bearing, why we need any form of splint or boot? الحقيقه we don't. يعني to be honest with you، انا العيانين لما بيكونوا جايين لسه فريش وبيقعدوا في، لو انا مقرر ان هم هيحتاجوا internal fixation و قاعدين في العنبر، انا ما بحط لهمش، لان انا بحب احط ايس والكرايو ايس والحاجات اللي هي تريديوس السويلنج، وهحطه ازاي لو انا احطه في بوت او وات ايفر يعني. انما لو انا عامل سيرجري بحب احط سبلنت الاول لحد ما السكين تو هيل، وده ابليكابل في اغلب الانكل سيرجري، لان الاكسسيف موشن around a healing wound. تخيل انت ووند مثلا across the knee او across the ankle، وانت بتعمل range of motion exercises to the ankle، والوند ده عمال يستريتش ويدي ستريتش وهو لسه هيل، وتحتيه تندونز بتعمل معاه friction وروتيشن. ده have shown especially في حاجه في الانكل ريبليسمنت مثلا، it does show that it can lead to delayed wound healing and wound adhesions. فلما انت بتحط سبلنت او تليمت الموبيليتي up until the skin heals ده فاين. بعد السكين هيلينج you don't have to. طبعا it depends على الايدج compliance بتاع العيان. لو العيان ده sensible وراجل ذكي وانت trust him، انا بديله البوت. he doesn't wear it all the time. he wear it if he's in unsafe environment. هنا الدنيا بتمطر طول الوقت والجو تلج بره وحاجات زي كده، لو اتزحلق لو وقع لو اتنقل على عينه يبقى انا في مشكله، فلازم يبقى لابس حاجه تو بروتكت. انما لو هو قاعد في البيت بيتفرج على الماتش ولا بيتفرج على الفيلم، ممكن يقلع البوت ويعمل رينج اوف موشن اكسرسايز، ما عنديش اي مشكله مع ده. اوكي. السؤال الثالث: consensus for foot compartment syndrome management. Is fasciotomy is a must in this situation?
بس هو ما زال الكومبارتمنت سيندروم مانجمنت. There is no consensus when to do what. بس هو it's a clinical decision. You take it on the basis of suspicion. Compartment syndrome after calcaneal fracture, as we said, it's common. It's 10%. مش بس الكالكينيس، كمان الليس فرانك وكل الميد فوت fractures. وبيعمل clawing of the toes، بيعمل chronic pain، بيعمل atrophy في الانتراوسيوس muscles وساعات claw. يعني يمكن مش disastrous قوي زي الهاند I must say، بس if you suspect it you need to do it. في الكونسنسس على تعملوا one incision ولا two incisions، وبيتعمل من الدورسال اسبكت، وساعات طبعا لو في بليسترز وحاجات زي كده ممكن ما يبقاش ايزي. بس يعني by definition if you suspect compartment syndrome and there is high clinical evidence or clinical suspicion, it is indicated, especially if the patient is عمال يعني الward call you every now and then. This patient, we give him morphine, we give him this, we give him that. He's still crying, he's still in agony, he's still complaining. You need to look after, you need to address this problem. طيب السؤال الرابع بيقول for subtalar fusion, is it easier for well-reduced calcaneal fractures or severely displaced malunited fracture which managed conservatively? Buckley's paper، البيبر اللي هو قلناها earlier in 2002 بتاعت ريتشارد باكلي من كندا، commented على ده لأن هو الناس اللي عاملين internal fixation و developed subtalar arthritis بيكون أسهل إن تعمل لهم subtalar arthritis. ليه؟ لأن أنت restored part of the anatomy، أنت إلى حد ما فيش bone loss، مش محتاج قوي تملى wedges أو حاجات زي كده، فتكنيكالي easier و يعني الريزلتس او الاوتكم easier after internal fixation. ودي احد advantages او theoretical advantages of internal fixation، ان هو even if this patient develops problems in the future reconstruction، حاجه كده زي مثلا tibial plateau fracture وانت عارف انه هيجي له knee arthritis وعارف ان هو هيحتاج replacement سنتين ثلاثه، بس لو سبته الني replacement هتبقى technically difficult. If you reconstructed the bone والbone quality بقت احسن، ممكن يبقى ده افضل ليه. كويس؟ انتوا معايا ولا نمتوا؟ الو؟ لا مع حضرتك معاك طبعا، معاك. معاك اتفضل. اصل انا جالي مسج افتكرت ان الصوت راح. طيب السؤال اللي جاي ده من بيقول for subtalar fusion is easier for well reduced، ده جاوبنا عليه. For those with 10% bilateral fracture, do we keep them wheelchaired? If we have to treat them non-operatively, then we'll keep them in wheelchair for 6 weeks or whatever. This is how we treat them here. ساعات وده غالبا بيكون ناحية أحسن من ناحية، بتكون ناحية smashed very bad، الناحية التانية minimally displaced أو minor fracture، ممكن تقلقوا الويت بيرنج فيه بدري شوية. it depends. بس لو أنت شايف إن العيان ده محتاج يبقى non weight bearing for X amount of time وعنده bilateral injury، وده مش بس في bilateral heel fractures، bilateral anything fracture really، يعني لو هو bilateral femur وانت عامل له مثلا whatever ممكن برضه يحتاج نفس الشيء ويحتاج فعلا ويل تشير. اسلام هادي بيسأل post operative rehabilitation of weight bearing and physiotherapy method. احنا العيانين هنا اغلبهم بيبقى 8 weeks non weight bearing in a cast، بيعمل range of motion exercises عشان يمنتين السبتيلر والانكل joint mobility، لان في tendency of these feet to become stiff in equinus. And in order to be equinus, they need to practice some range of motion exercises how to keep like a plantigrade over كل يوم. ثيرابي ما بندخلش هنا احنا فيه كتير في اليو كي، هم الفيزيوثيرابيست بيعملوه. الرينج اوف موشن بيستعملوا الثيرابانز اللي هي
زي الاستيك بانز كده بيحطوها حوالين الرجل، والعيان يقعد يشدها ناحيته ويرخيها يعني زي الاستيك كده عشان تبقى ريزيستد يعني اكسرسايزز. او الرينج اوف موشن ممكن كمان البالانسنج بوردز والحاجات اللي زي كده. في 99% انا اللي بقول للعيان دايما بنبتدي بالنون امباكت اكسرسايزز، وخصوصا السايكلينج، العجله الثابته دي في الجيم، او لو عنده في البيت، او لو عنده عجله حتى، لانه وانت قاعد وبتسايكل الويت على الفيت مش بتحرك العضلات وبتحرك الجوينتس وبتمبروف السيركوليشن والسويلنج وكل الحاجات دي without too much pressure او too much weight على الهيلينج بون او الهيلينج تيشوز. فالنون امباكت زي السايكلينج زي السويمنج هم دول الستارتنج بوينت، ولما العيان يتحسن فيهم ويحس ان هو بقى more confident and competent etc. we proceed to impact activities. حاجه بنسميها الايزي ووكينج. الايزي ووكينج يعني يمشي شويه صغيرين، وبعدين الاكتيف ووكينج، وبعدين الايزي راننج، وبعدين الاكتيف راننج. دي الفيز اللي هم بيعدوا فيها عاده، وكل فيز كده اديله اسبوعين كده ولا حاجه. اوكي. السؤال اللي بعد كده how will reduce medial fragment by sinus tarsi approach. انا قلت ان دي من limitations of the اولا الميديال فراجمنت انت you don't reduce it، لان هو الميديال فراجمنت دي اسمها الكونستنت، هي ما اتحركتش اصلا، هي اللي ثابته في مكانها، هي اللي واقفه وانت بتريديوس الباقي عليها. كويس. احنا بيهمنا الارتيكولار فراجمنت، بس هي بتكون الكسر بيكون ماشي جوه الارتيكولار سيرفيس وطالع من الميديال سايد، وعاده بيكون التيبروس فراجمنت راحت في فيروس وشورتند شويه، فدي ممكن تعمل لها ديستايمنت واندايركت ريدكشن، ما بتقدرش بتشوفها دايما على الاكس راي. وزي ما قلنا ريدكشن اوف ذا articular facet بس مش جود للباقي. هو it's a limited approach, it's not an extensile exposure زي اللاترال extensile lateral approach، بس طبعا الكومبليكيشنز بتاعته اقل كتير جدا من الاكستنسايل lateral approach، فعشان كده بنستعمل. محمد عبد المنعم بيسأل thank you a lot our colleagues and Elixir Pharma, what is your opinion for Gisan spike and bluster slipper؟ أنا مش فاهم السؤال قوي، بس البلاستر سليبر في الكالكينيوس، بلاستر سليبر ده طلع هنا موضة كده شوية في وخصوصا للفيفث ميتاتارسال فراكشر، لأن هو كومن هنا في اليو كي كميتاتارسال فراكشر يعني. بس يعني انا شخصيا يعني بعد ما طلع البوتس والبريسز والحاجات دي ابتدى استعماله يقل كتير. بعد كده في سؤال من احمد عبد السلام او ابو سالم عفوا. Can you use the cannulated screw 7.3 mm as an alternative to calcaneal nail in reducing posterior facet fragment? You can use anything. انا بيوز الكانيوليتد سكروز كتير جدا في الكالكينال فراكشر سيرجي، وهم كمان في الكالكينال سيرجي بوجه عام. وعندنا يعني بحب كمان الهيدلس سكروز، لان هم ما عندهمش هيد، اللي هم الفاريبل بيتش سكروز دول اللي هم كومبريشن سكروز زي البانيول سكروز بس كبار. واغلب الشركات رايت ميديكال والشركه اللي انا بتعامل معاها عندهم، يعني كل الشركات دلوقتي عندها these large cannulations، مش بس 7.3، في 5.5، في 4.5، في 4، يعني في range of sizes as well depending on the size of the fragment. But there is no problems as long as the fraction is reduced you can fix it with anything. بعد كده هيما بيسأل when using the method of percutaneous fixation I should wait for improvement skin condition or not؟ الحقيقة not. يعني هو ميزة لأن هو indirect reduction ده بيعتمد إن الفراكشر still mobile. The longer you wait the more the fracture will be sticky and difficult to reduce. عشان كده بتحتاج open reduction. الopen reduction مش مهم قوي، انت هتبقى open فلازم السكين condition to improve. You have to wait for the skin condition to improve. بس on the other hand the bone is healing، فممكن لو استنيت أسبوعين 3 4
البون يكون سيمي يونايتد، فيعني الريدكشن تكون شويه محتاجه قوه وانسترومنتس عشان تمانيبيوليت ذا فراجمنتس. لو هتعمل ده closed يبقى انت you need to intervene early. فالpercutaneous fixation والindirect reductions وحتى الcalcaneal nail you don't have to wait that long. يعني you can once you decided that you need to fix even if طبعا في ساعات السوفت تيشو كونديشن بتبقى very bad، ممكن يكون البليستر فوق الساينس تارسي incision دوت فيو هاف تو ويت، بس في معظم الأحيان it is recommended to intervene earlier so that the fracture is not united or semi-united and it's easy to manipulate this fragment. The longer you wait, the more difficult it will be to reduce. سؤال من محمد A. In Harris' view, how do we know varus and valgus deformity and what's normal? Varus يعني heel is deviated medially, inward. Valgus يعني deviated outward. In normal, it is in slight degree of valgus. يعني normal alignment of the heel is about 5 or 10 degrees of valgus to the axis of the leg. كويس؟ فده normal. إن هو يبقى neutral ماشي برضه الحال، بس هو يعني normally in slight valgus. كويس؟ في الفراكشرز عادة بيروح في varus inward وبتحتاج إن أنت تحركه من الميديال سايد لللاترال سايد عشان تصلح الديفورميتي. سؤال كمان percutaneous fixation by K wires or Shan's pins or cannulated screws. مش فاهم هل هو يعني بفضل ايه؟ طبعا كل حاجة ليها ميزة وعيب. percutaneous wires لو open injury مثلا افضل ان انت ما تحطش like internal fixation، ممكن تستعمل wires وتcut the wires outside pull them later، مفيش اي مانع. ممكن تعمل combination، ممكن تحط سكروز اند وايرز وتشيل الوايرز بعد شويه وتسيب السكروز. انا بستعمل كانيوليتد سكروز وعندي زي ما قلت اللكشري ان انا عندي different sizes من اول 3 ملم لحد 7.5 ملم، وعندي فولي ثريدد وبارشلي ثريدد وكل الاشكال والانواع. فانا بتند تو يوز سكروز بوجه عام، بس ما فيش يعني غلط ابدا ان انت تستعمل المتاح ليك والموجود عندك. في طبعا الكي وايز في اللي هم يسموه اللي هو الدبل اندد والسنجل اندد. الدبل اندد يعني شارب من ناحيتين، ابعد عن دول عشان بس ما يدخلوش في الترابيزه وانت شغال او في ايدك او كده، بس ممكن تستعمل كي وايرز عادي جدا مفيش مشكله. باقي سؤالين ثلاثه. احمد عبد السلام اظن لا ده ابو سالم، ده احنا قلنا ده خلاص، ولا هو سأل سؤالين؟ هو ده سؤال تاني من أحمد أبو سالم، مش نفس السؤال. In case of post-calcaneal subtalar arthritis, do you do subtalar fusion only or triple arthrodesis? Or you do triple arthrodesis only if it is associated with calcaneal cuboid joint arthritis? الحقيقة أنا بعمل subtalar arthritis subtalar fusion only، والحقيقه ان التريبل ده يعني انا نادرا ان انا اعمله، وبعمل دبل كتير، بس التريبل يعني قليل قوي. يعني بعمله طبعا، يعني ما فيش حد فوت اند انكل سيرجن ما بيعملش تريبل فيوجن، بس في اغلب الاحيان بتكون سبتيلر او سبتيلر وتيلو نافيكولر. ويعني لان هو اللاترال كولوم اوف ذا فوت is the flexible column. السوليد كولوم هو الميديال كولوم، هو ده اللي احنا بنمشي عليه. كويس؟ يعني انا الويت بيرنج هو على الميديال كولوم اللي هو الفيرست راي اوف ذا فوت و going through the medial column. فالميديال كولوم ده has to be solid and rigid، اللي هو بيتكون من البيج تو وبعدين اللابيدس جوينت والتيلونافيكولار and so on. اللاترال كولوم on the contrary flexible calcaneal cuboid
والفورث اند فيفث تارسو ميتاتارسال جوينت دول فليكسبل، حتى احنا ما بنعمل لهمش فيوجن ابدا تقريبا يعني they like to remain flexible slightly. فانا بحب اسيب دايما الكالكينيو كيوبويد unless يعني الاسبوع اللي فات او يمكن الليست اللي فاتت بس عامل كالكينيو كيوبويد فيوجن بس، يعني بوست تروماتيك ارثرايتس وايزوليتد فيوجن بس للكالكينيو كيوبويد، بس rarely يعني fuse it to be honest. انا prefer to fuse الارثريتيك جوينت only. لو في سيناريو انا بكوريكت ديفورميتي ومحتاج اعمل دبل فيوجن بعمل دبل فيوجن، rarely بعمل تريبل ارثروديسيس يعني في الكومبلكس ديفورميتيز only. بعد كده في سؤال من محمد: What is the sequelae of deformity correction post facet depression valgus shortening؟ طبعا صعبة والريكونستراكشن مش سهل، بس في موصوف لها طرق. حاجة بنسميها distraction arthrodesis of the subtalar joint، بيبقى معروف ان هي البوست lateral facet دي compressed، فأنا محتاجة distracted ومحتاج أحط فيها bone graft wedge عشان restore الهايت النورمال هايت of the calcaneus، وممكن أعمل معاه osteotomy by the way للcalcaneal tuberosity نفسه واحركه. لو هو in severe valgus اعمل له medialization، لو هو in varus اعمل له lateralization وهكذا، وبعدين اعمل الارثروتيسيس بتاعي. وليها تكنيك موصوف ما هوش صعب قوي، والريزلتس بتاعها لحد ما جيده يعني. ولما بتكون بتشتغل على يعني soft tissues that have reached equilibrium، يعني normal skin، ما هوش bruised ما هوش edematous ما هوش tense، بيكون اسهل كمان. فهو ده اللي بيتعمل، وزي ما شرحت للدكتور عاطف من شويه ان نعم. احنا هنختار بقى للاسف هنختار سؤال مهم في اللي باقيين، لان احنا كده طولنا اولا عليك وعلى كل اللي بيستمع لينا. طيب. فاختار كده سؤال من اللي باقيين نجاوب عليه. انا شايف السؤال بتاع البولي اللي هو اخر سؤال، اللي هو سواء هيموريجيك ولا سيرس بولي، انت بتعمل ايه؟ بتمانج ازاي؟ في ناس تقول لك اسبيريت وفي ناس تقول لك ليفيت. والله انا شخصيا I don't manage. هو في هنا عندنا حاجه اسمها التيشو فايابيليتي نيرس. التيشو فايابيليتي نيرس دي بنبعت لها كل الحاجات المجعلصه دي وهي اللي تمانج، واخد بالك؟ بس هم they tend to leave it. they do tend to leave it. لو انت يعني هم ساعات بيحصل لهم spontaneous bursting كده مع الدريسنج مع الباندج طبعا الهيموراجيك وانز بياخدوا وقت اطول، بس they tend to leave it هنا لحد ما يعني تاخد وقتها. الاليفيشن الايس الفلوترونز اللي هي الانترميتنت كالف كومبريشنز والحاجات اللي زي كده، كل الحاجات دي بتهلب to reduce the swelling، بتهلب to reduce او يعني speed up the recovery of these blisters. لو بتاعت السوفت ملهاش تيشو دي ماجيكال حلوه، سوليوشن يعني. هي حلوه بتاعت السوفت تيشو دي، ابعتها لنا يا اشرف. التيشو فايابيليتي لا دي ولاد فينا كده طبعا يا اشرف انا عارف احنا النهارده اجهدناك جامد بجد، لكن انا وكل الاودينس سعداء بالمناقشه السريه اللي حصلت كمان بعد نهايه المحاضره، ويمكن الدكتور اسامه بينام مننا اهو، هنحاول نصحيه. وانا مش عارف انتوا بتجيب متاخر 11 بالليل، ده انا قلت يعني ميعاد غريب شويه. لا ده في ناس من السعوديه باعتين لحضرتك بيقولوا يعني عندنا الساعه 3 الفجر مش مشكله للمستمتعين، والعلامه الرئيسيه للتفاعل كتر الاسئله. يعني احنا عارفين تعبنا حضرتك، بس هو الاسئله الكتيره دي معناها ان الناس متفاعله ومبسوطه من المحاضره، لان زي ما قلت لحضرتك في اول الكومنت ان الكالكينيوس مواضيع رخمه والحقيقه صعبه علينا كلنا الحقيقه يعني. بس حضرتك النهارده يعني اديتنا امل وكلو ان احنا ممكن نبتدي نتعامل معاها ان شاء الله. والاقتراحات بدات توصل، انه عايزين كاتبين من النص كده عاوزين محاضره دكتور اشرف على الانكل سكوب.
خلاص. في ناس طلبت الفوت والانكل ارثروديزيس، وفي ناس طلبت البيلون فراكشر. فانا سايب المانيبيوليشن الموضوع ده للدكتور عاطف بيه. خلاص انا هنتواصل طبعا معاك يا اشرف، وهنشوف ايه نبتدي يعني كده كده هنتكلم عليهم كلهم ان شاء الله اذا كان فينا نفس وربنا يحيينا. هنتكلم عليهم كلهم، بس نختار بقى ايه الاول، وان شاء الله ان شاء الله كل اراء زمايلنا هتبقى موجوده في الاعتبار يعني. انا يعني سعادتي لا توصف ان انا شفتك طمنت عليك. ربنا يخليك يا اشرف. طبعا الدكتور لا اسامه بجد النهارده كان يوم ممتع، يعني 3 ساعات عدوا بجد انا مش عدى 3 ساعات ما حسيناش بيهم. وده بيبين بجد ان انت عارف لو محاضره يعني ممله شويه هتلاقي ناس كتير بتسيبنا وبتمشي. لا انا شايف ان من اول المحاضره لاخرها الكل متابع، وزي ما قال لك اسامه الاسئله دي معناها ان في ناس اولا متابعين، ثانيا ناس فوت اند انكل لافرز، وده احنا بنحب الحاجات دي. فبشكرك للمره الثانيه والثالثه يا اشرف، وسعيد جدا ان انا شفتك. وان شاء الله ان شاء الله هنلتقي في محاضرات اخرى، وان شاء الله خلاص ما تسيبناش بقى ان شاء الله. لا احنا اللي بنقول لك انت ما تسيبناش. وسواء انا موجود او مش موجود يا اشرف انت عارف يعني هكون واحد من يور فانز يعني. الله يخليك يا دكتور عاطف، الله يخليك. ماشي يا اشرف، واتفضل يا دكتور اسامه، اقول لكم تصبحوا على خير. تصبحوا على خير، تصبحوا على خير. السلام شكرا عليكم. دكتور اشرف بيه، وشكرا لحضراتكم، شكرا دكتور عاطف. وما تزعلش يا دكتور عاطف، ده موضوع الزمالك عادي يعني. هو قصدها معايا. ايوه يعني السلام عليكم. ربنا يخليكم لبعض، ما يحرمكوش من الصحبه الجميله ديت، وما نحرمش من حضرتك يا دكتور عاطف، وما نحرمش من محاضراتك الجميله دكتور اشرف بيه. وشكرا للساده الحضور، وان شاء الله نلتقي قريبا في احد المواضيع اللي انتم طلبتوها من دكتور اشرف، وبالتوفيق والنجاح ان شاء الله للجميع. شكرا دكتور اشرف بيه. العفو العفو. السلام عليكم، مع السلامه. عليكم السلام، مع الف سلامه.